تكلسيا هي واملا تكلسيا هي واملا ويتانا مسكنك لنا እግዚአብሔር ረቦ እነሆ በባሮት ጋር ተዛርበና ስለጸናሐ በጸሎት በመዝሙር እነሆ ማዕከልና ክትመላለስ ስለጸናሐ ነመስግንካለና እግዚአብሔር ረቦ ጸሚና ናባኻ ነጺና ከም ዘለና ክንመለስ ስለዚህ ፈተኻ ክትጥልና ስለስፈተኻ እነሆ እግዚአብሔር አምላክ ናባኻ ክንጥምት በመንፈስካ ክንርስርስ ይዕንትና ክፍፈት አእምሮና ዘበለኻ እግዚአብሔር ረቦ ይትናይ ሰማይ ጥራሕመ እንታን ክሓስብ ጸጋኻ ማዕከልና ስለዝፈሰሰ ነመስግንካለና ወይታዬ ስለባሮት ከመስግነካ ስለተብቅድሜኻ ተጊሆም እግዚአብሔር አምላክ ንዓኻ ንምግልጋል እንግድዖም እንሆ ሂቦም ኣብ ቅድሜኻ ዝመላለሱ ዘለዉ ቅዱሳን ስሊኦም ንዓኻ ይመስግነካ ኣለኹ ወይታዬ ከም ዝበለ ሰዓት እንሆ ኣባሮትካ መሊስካ ክትረከብ ብሓይሊ እንሆ እግዚአብሔር አምላክ ብመንፈስ እንተደሪኽና ምእንታን ክነገልግል ናትካ ህላው ኣብ ማዕከልና ወትሩ ክመጽእ ይጸሊ ወይታ ሕጂ ኸዓ ኣብ ኩሉን ገብሮውን ዛረቦ ቃልካ ምሳና ክኸውን እግዚአብሔር ረቦ በኣይ ሓሊፍካ ንሕዋተይ ክትምክፎም ክሰርሐና እግዚአብሔር ረቦይ ክተለምመና ክተጠጣዓና እንሆ ንቕድሚት ጌጥና ምእንታን ክንስጉም ናትካ ህላው ማእኸልና ክፈስስ ጸለኹ ስለ ኩሉ ክብሪ ንዓኻ ይኹን በተፍቅሮ ወልድኻ ኢየሱስ ኣሜን እግዚአብሔር አምላክ ተመስገን ይኹን ጎይታ ሰናይ እዩ ከመይ ቀሚኹም ኣለይ ሓወት ዛሪቦ እዩ ዝቕነናዮ ቅንያት ሰላም ቅንያት ሓጎስ ቅንያት ዕረፍቲ ንኣምላኽ ክብሪ ይኹኖ እግዚአብሔር ሰናይ እንታይ ትሪኢ ኣለኹም ጽቡቕ ትሪኢ ኣለኹም ቀራን ምዕራይ ዘይተኻፍታ ትቕሎ ክብሪ ንኣምላኽ ይኹን ንኣምላኽ ዝሰኣኖ ስለዘየለ ማለት እዩ ኢየሱስ ጎይታ እዩ ናይ ሎማዓንቲ ትምህርትና ካብ መዝሙር ዳዊት 92 ኢና ክንብገስ ስኻ بحدش زيتي قبعات نحدش تنساء إكليشيا زبل مالك أملاك مسجد بحدش زيت قبعات نحدش تنساء إكليشيا إذا مزمور زي يفتوز هنا معرف إيو كرني كمناي قباي العكايو بحدش زيتي تقبعه أفين أبسطلاتي هاهلو ልበይ በአምላኽ ይሕጎስ ኣሎ ክብርና አምላኽ ይኹን እግዚአብሔር አምላኽ ሎሚ ካብዚ ምዕራፍ እዚ ዝምህረና ኣሎ እሞ በቲ ጎይታ ዝረድኣኒ ከምቲ አምላኽ ክብለና ዝደለየ ኮይና ክንሰምዖ እግዚአብሔር ልብና ንእዛና ንኸፍቶ እዩ መዝሙር ዳዊት 92 ካብ ፍቕሪ ሓደ ከምዚ ይብል ኣታልዑል ንጉስ ኣህልኻ ليتون أمنتك موراي عسرت وتار بزلوا بجران بجران بموقع مسكون نجزي أبير المسجان اسم كام زماس سنايو إلى أملاك المسجان وقت أبير بقبرتك حويس كان يخامر بزعبات كبار أداوك الكبلين وقويتاي قبرها كمي عبيئو حسابك أزي عمري داند أي فلطون عشاو أستوعلن رسيان كم سعري انت لبلومو كلهم قبرت إكيون انت عمبو نحوارو انت خطوفي قويتاي نسخاقنا نزل ألم العليخا قويتاي انهو زرعتها انهو زرعتها يتوف اللوم كلهم قبرت إكي كبتونيهم قناخي نغرني كمناي قوباي العالكايو بحديث زيتي تقبعه عيني دمانتهم تسأرتي باهلوهم تملكتهم أعزانيون بنايتهم تتنسئني كفؤات تحويسن يسمع صادق كم سيه يلملم كم سحد الليبانوس يعبي توما بيت إግዚአብሔር تتخلو أبعاد أملاخنا يلومو إግዚአብሔር صادق مخانو من انتخابيوس بإرقنهم دما يفريو يروبيون يلومعون إግዚአብሔር كوحي أبون عمس عيالبون آمين ويتادقي مسئنك الله ስለዚህ ያው ቃልካ እግዚአብሔር ፍጹም ሰሚዕና ያምኛም ዘይፈልጥ ኃይልን ጸጋን አማከና ፈስስ እግዚአብሔር አቦ በይኻ እንቆርስ ካትረዲኻ ማባኸን ምዕቆብ ስለ ሁሉ ክብርና ዓኻ ይኹን በኢየሱስ ስም አሜን
نعمله كبر كله يسوع كريستوس بيتاي قرني كم ناي قوي انتاي قبر كايو آمين بحدي زيت انتاي كونكو أفينا بصلاتي لبيك إجزاء يحب وسام داويت زمزمور زيسي كزمور وزدربه انتايو إلى يحسبني إلى أملاح مسكين نمنتايو داويت زمزمور زيسي ميرو كابسنا بوت نحنا كم زيتي زنتبتب مقرة تعمل ناي أملاح نود سبز اللو حاسها كتريد كلها واشتغل انتاي زغون زرسرس نزحدس ترحكم يكونن زعبيرنا على حسيبنا زول حساب ويك ابو خرصص يبونا زول صيقا يعيننا تخفيتم تداري انايو املاح مسكن قتل ليتن نعود تمسكن زعرف يكونن سلازي داويت حدا ነገር ኮይሉ እሙነትን ኢድ አምላኽን ጽባቁ አብይወቱ ስለዚህ ተዓሚ ና አምላኽ ተገብር ኪሎ አብሲ ክዝሙሩ ይል እሙነትን ጽቡቅነትን ጣዕሚ እግዚአብሔር አምላኽ ጽዒሙ ህይወቱ ስለዚህ ዝመዝሙር ተሰዓን ክልተን አቅማ አምላኽ ቀሪቡ ክዝሙሩ ዝደረኹ ተራሃልዩ እትጽባቀ አምላኽ ጽባቀ አምላኽ አብይወት ካ እንተራበጂ ክብረ አምላኽ አብይወት ካ እንተራበጂ ና አምላኽ ተቆሎ ይጨንቀቅ ስለዚህ ዳዊት አቅድሚ ነው እታ ዋው ሚኮል ከተረፈ እንታይ ክኸውን ኪሉ ማለት ና አምላኽ ክሳብ ክንዱ ክወርደሉን ክሳብ ክንዱ ክትፍተሉን ኪሉ ጣዕሚ አምላኽ ስለ ጣዕሚ ህይወቱ مقدر تأملاك سلة تعمل هيوتي نعملها كبر كنو كذيلو بزي كزمرو زخالة انتايو انت رأينا بقبرتات أملاك سلة تحبوسي بقبرتات كان تاجر كان يخيلو أتفقد ربعتي أحويس كان يخيلو أملاك مسكين انتايو تقبرتاتني أملاك لي عود كجوب تخلوري صلاة خلق معين وانت حجبر كله أملاك كسقول خلوري عبد العلي وثلا على زبل حيل استلمات كودك كلوري قبرتات أملاخ سلزر أيه نجزاء أملاخ كمسكينه إلى أملاخ المسكين بقبرتات الناس دهري ودكت دهر عزيز وتعدهم نأملاخ كبر يكونوا سلزي جزاء أملاخ تعدم بخونوا بعدكرو يعزوه جزاء أملاخ تتأور نوتو نمرأي بسنكر كونوتات يحلفك جنكا أمور دعك بحدش جمعك بحدش تنسعي بحدش عوضي زمان على سكة لذي أزي أتي نايت مزمور تسعان كلتن أتي باكراوند ناتو ويكا تحسابات ناتو ويكا تنحنا نوصل زلنا نجر إلى خبريكي إلنا خبرنا أملاح منه كسينا قال عسرت زلت بدرات وانا كنني إلى خبر مو نعم أتليس حاجة تسلسلة بحزنا عن كيت تسفى قبل كأن تمرتنا جابر من جحيلنا أملاحنا نزلوهم منتهيكم يلعبون حي أملاح زي الوقت زي دكني እግዚአብሔር በሐዲስ ዘይት ይዝቀብዩ እግዚአብሔር ንዕላማ ዝቀብዩ ጸላእትኻ ወዳእት ዘይኮንስ ወዳእትኩም ዘርየካይ ኣብ ልዕሊ ጸላእት ረሕና ኸይንፈድ ዝኽልክል ኣምላኽ እዩ እምነት ንራእን ዝህብ ኣምላኽ እዩ ዓወትካ ወይ ከዓ ዓወትኪ ናይ ትኩረትካ ወይ ከዓ ናይ ጸሎት ክፍሪ እዩ ህይወትና ምስክር እዩ ኣምላኽ መስገን ክብርና ኣምላኽ ይኹን ስለዚ ኣብታ ፍቅድ 11 ግናኸ نقرني كم ناي قباي العكايو بحدش زيتي تقبعه نقرني كم ناي قباي العكايو بحدش زيتي تقبعه إلى خبرنا أملاك يكونه سلازي قرني انتهي لنا قرني عوت سلطان كبرت نتبب أمر رحان يملكت العكايو تبلكا كابتو وهابائي كاباها يكونن كاب أملاك يزبقس أملاك مسكين እንባር ቀርኒ ታይለለሁ ንምንታይ ዘመልክት ናዓወት ናኃይሊ ንስልጣን ንመሪሕነት ንምትንሳእ ዘመልክት ስለዚ ኣብዚ ጎባይ ዝብል እንታይ ገይሩሎ ተጠቂሙሎ ባህርያት ናይ ጎባይ ስክሪና ጎባይ ብርቱዕን ሓያልን ብዕራይ በረኻ ኢኻ ነዋሕትን ተረርትን ቀርን ተኻይሙን ይውንን ዘይተሓዝ ዘይፀዓድ ዘይፈርሕ ብቐሊሉ ክትገብሮ ዘይትኽእል ክትመልኮ ዘይትኽእል ዓይነት እንስሳ بعد نزي عينة بحرزي داويت نحيلي كم ناي قواي العكايو قبل كله بعراي برخا إلو الله أملاح المسكن نقواي زي بيت هو نسسا يكون بعراي ناي بيت هيكونن وي أبيت نبر تلبقي هيكونن أبرخا زنبري
نزع برخات نبر نسسا داويت كن قباي زبل الحساب تقيم له بعد قباي بزيتي انت رأى كتحزو تغييكا حيلون تؤمن نسرح مملح توبلو تغييك بزي زيتي قباي كن انتايو كدادي بزي زيتي قباي كن انتايو تحاني مملح مسكن سلازي بعد بزيتي أمامو زيتي أمامو قباي أمامو قرنون زيتي اتزيتي انت يقبر زغل نقوباي كمولكو زغل كبرنا أملاح يكون بزي زيتي قوباي كن انت يزبر زلوه كدادي يخبر نقوي تاكون سلازي حيلي آبزي برتعون حيالا بعراي براخاي بزي بيتا وسحسا سباتي طلالة سبعي تشانو نمكرا زفنتس كم درهو عبيت زي مالالس حميتي بشاران ملالا نسن زبده نقميت حزكا مسس زبل ملكوتاو تبعات القرات نتنستعاد كي مريحنة يملكت كبرنا أملاح يكون سلازي بعد قباي داويت نقباي كم نقرني العالكايو قبل كله نتزيتي سلازي عمني أملاح المسكين سلازي خمت أبتمية وسيلو نسخاتكم يلو اتوم نمريحنا تكزارب كله بعلالا نسنتاي زي قبر زي تحاس نحساب أملاح قوريس أزتنسي نغميت عجكا مسس زبل نتمريحنا سلازي ملكت إذا مريحنا تزي داويت كتقوم اللغة بناي قباي غيرنا نرين كبرنا أملاح يكون كتلو نوحتن ترنتن أقلن تزلوي مالت أملاح بقلسي أو كله حافية بلكا كاب تحتنا بكبري كاب بخامك أنا بحيدي وطاك مبارك بتقرني ناي من تأينا إلا لنا ناي كبري ملكتيو ناي سلطان ملكتيو ناي عوت ملكتيو ناي حيل ملكتينا نقرني كم ناي قوباي على الكايو نقرني كم ناي قوباي على الكايو لعل أبلكاني حف أبلكاني خبرنا أملاح يكونو እግዚአብሔር አምላክ ሐፍ ከብለና አይዝደል ልዕል ከብለና አይዝደል خبرن ጎይታ ይኮኖ እጥቅባት ስለዘሎ ሁርጌና እጥቅባት ወጌና ካብ ጥቅባት ዝተላዕለ ጎይታ ነፍስ ወከፍ ወድቅ አይደለኒ ነፍስ ወከፍ ክትንሲ ይዝደል ስለዚህ ዳዊት ትንሳኤ ወኽሪን ከሎ ብርቱዑ ወኽሪን ከሎ ካቢ ኮነን ምጽባው ወኽሪን ከሎ ካቢ ኮነን ንስሞ ምንም ነገር ዘይብሉ ብሳውል እንዳተሐነፈ ቆዶ ዝነበረ ሰሪ ነብኖ ህይወቱና ብሩን ክሪዮ ከሎን حلاو باقي نبري من نجار زلوا ويكونن إخزاعهم إنه حيل هو بقولوري إتحيلتي ون كم ناي نورمال إنسان حيل يكونن كم ناي قوي حيل هو بقولو إتحيلتي كا نبمن تراسرع نبغوت صار إخزاعهم أملاح كده كم الله خلون نري كبرنا أملاح يكون يسوع كريستوس قويتا سلسي قويتا بتوم حيل لنا زبل أيد كاملين قويتا بتعنا حيل لنا بعلي خوري زبل أيد كاملين بتوم عين غلني نازل ولا أملاح مسك سلازي موسى كم زينو نعم لهزمها كم قبزي أوصايهم كلهم كله أنا لا وتعن يزربا كوازي كيل إيوه وتعن يزربا كوازي كيل صبوغ زربا زغل كواين العلي حوي كارو السبات زيابير نحبو أرونا الله إنادري أملاح جنينو بتعن زبك حيني إيوه أملاح بتعن زبك هذا حيني أنا الأفكار خوني أنا المساحة خوني أنا يتزقبرو نسخة يكون كان سلازي أنا إيزم زلوا أملاح المسكن زستيم كدون منكم يجرو أنا سمن نجر زلني كونكم تحابي أتريان زلها فريحة يكونكني نو نسخة يكون أنا تحيات جينا زيابير أملاح مساحي أنا خبك أتحيي ترحت هاي جبر تعزز زيلو خبرنا أملاح يكونو سلازي نتي قباي كم قباي حيل زهاب داويت نسزنا بري أكايدان سرعتنا أفليتو أبلعلي حزب إسرائيل كيسز قبرو أملاح المسكن نسو زيابير أملاحي كان زي تحاز زي سعد زي فرح زي ما ساسد مالت اتحدش زيتي نفرحات كاتفي بقدس تبعات نختمرح كتقلدلني مالك كابت زي تستلع على بقليل زي مركهن زي تون زي عصا تخون صنع تخون املاح مسكن مبار انت عايز زلخو زي تحازي زي تعاس زي سعد قواي انت بقليل زي تحازي سلازي الله مسكن نقرات كحزة كاي كلني قويتان نسو نعين نعهات كمن نتمم فزوا دي وطنا مسفسسي نقرات كحزنا ايكونن زدلي كنتات كعكتنا ايكونن زدلي كم تقوباي ما ننقر كحزو زي كل فنكي زوزوتي نايزع على ما السرارحان سيطراوي مخرنا على كحزنا خمسة كل زمل كزول الله مسكن سلازي لو يفنتيس كان موزعك خوري تحيس كان موزعك خوري وانه كدين كان موزعك خوري خبرنا أملاح يكونو إذا مقدار نحيل الظلمات ينسمع يكون كبرنا أملاح يكون كدين كعوت أنو زخلك أحد
زيت تلو إذني سمع زيت تليو عافي غفل زيت تزي هالي عيني يريني زيت تزي هالي عافي كفتني زيت تزي هالي إذني يسمعني سلازي أفنا تخفيتو من صلاتنا صلاتنا دم السجان يكونن أجزاءنا يتعلم جايهم أفنا تخفيتو قبل أن صلاتنا يتعلم جاهم وأنت وينا زيت غفل الله خبرنا أمره زيت غفل الله حي خاف حي لهون كم حي قلبك إن حرفوا كم حي لهون يبغى يخير أنت وينه زيت غفل الله زيت غفلون الله زيت غفلوك بالله إذا زيت زي كبرنا أملاك منه كم تقدم رينا النبي أتصبح يوضع برا زيت يكونن حسابنا حوالي تفسست قوة أملاك يسوع كريستوس أبغى فسيس الله أبغى فسيس الله كبرنا أملاك يقول نروح نتعلم برا حدش زيتي له كبرنا أملاك حدش زيتي له نايت مالي زيتي أنت أجبر كانيو أيخيدك كانيو نايت مال أجبر قلت أيخيدني نايت مال مزمور أيخيدكني نايت مال قلت أيخيدني حدش زيتي له كبرنا أملاك حدش زيتي مال تلقى زيتي لو من تزي حتى كايا يجني لو من تزي حتى بيا يجني زعابير حدش زيت لهم يلينا حدش كبعات يلينا إذا حدش كبعات زين زلعت نازل علم إذا حدش كبعات زين غدات نازل فنتسير إذا حدش كبعات زين قاعد تزرعني زعابير حي ما تسول خبرنا عمنا هالليليا يسوع كويتاي سلازي بحدش زيتي تقبعه إلى أملاك المسيح بحدش زيتي تقبعه زيتي لمنفس قدسي زمركت بعد زيت انتهى جبري محدث يجبر مسجع يجبر حيلين أقول قلت محكة يجبر كبرنا أملاح كنا يسوع ويتعي أمزمور تسعة كلتن لذلك أزلنا حد زيتي زبرنا نرجس لنا حكي كلا إذا جيس انتهينا على بعض عرف كم حدث قبل شوعة زب حنا بكذا تريو زوح الزيت يقول أملاح زين ترعفت تكوزكم دليل قبل يوحنس وقال يوحنس شوعي عرف كعب عرف شوعته كم ثلاثة شوعته نسقى ثلاثة شعته ذا ثلاثة قصات تذكروني لنا أنت يقول له حد زيتي مزمور داود تسعة كلتن زوح الزيتي كلا أين قصر ربع عرف كحادث قبل شوعته كمون فالفال وحد ما يهوت زبل كعب وقال يوحنس شوعي عرف كم ثلاثة شوعته سقى ثلاثة شعته كبرينا خبرنا عمله كنا لذا حسابي كبرينا بعد أقولي كده أنت دارينا يو بتاعي إرسال ترى وسينا يا زمان نور تسمع كلتن لينا لنا حد يجي تبل أبدأ وترينا لنا أبدأ لنا قص ترى خيرنا أبا إرسال ترى لينا يو نتعامل بالسبيتي بتي أبو عمسي زلك نبرة كي دري عمسي بسم الله كل نبرة حيدا متى حكي بسم الله إتزاي تطوبله إتزاي يكونن بعد تطويل نبرة سلة سنة نبرة أبخلا بسلة سنة تطويل نبرة تزمت لينو مغزل بوحدة مالك الله مسكين سلتي تطويلو انتي مالتي كبرينا نسخبرنا أملاك كنا يسوع كرسوس كويتاي مبار أبولي كدان أبحدش كدان أبولي كدان زيتي أبل العلم أبل العلم نبيات أبحدش كدان كمنفس أملاك أبل العلم أبل العلم كل سبب أوكي وحد متحاتي كبريت زيتنا حجبتي وحد متحاتي وحد السبات استحاري سبات نبينو أملاك تطوع سبات ترى حتى يقبر أملاك زيتي يفسسلو كابتم وحدا السبات زياد غير زحرين أب حبيش كلام كم يفسس أب كله خبرنا أملاك وقال ما قبر حوريات العلاق كلتين كم حدث قبر معتين كلهم بمنفس كلس كأبو يبل أملاك مسكين كلهم كأب منفس كلس انت يكون مرقو بعد أن يميتري نقولي كله دقاو غضباتي أبولي كلام دقاو غضباتي إتزايتي قبل علي داوز فسسي دقاو غضباتي سامي يتسسلو مالتي أب حدش كلام كنتاي وش تاو طبعتي تمنفس كل ساوي شو من تاجبر يحضر اللهم رينا خبرنا عملا يقولنا مغنياتهم بتغل هري اليوم تقولين تحدشين بقوق غير ما غير زهري لا عملا مسكين لازم يقولي حساب أب حدش حساب أنتنا كرينا أبي وطنا مالتي سلازم بعد كذا جزياوي تي قولي أقولي زنبرة زيت انتاي جزياوي دار ما يتملوي أب حدش كلام كنتاي كنسالي خبرنا عملا يقولنا كنسالي زي قارتي يسوع كريستوس بيتاي بعد نزل زيت زين كم تطرحينه متحازي أمسي له زيت الزملة إذا زيت زين كنملا أنت حرقت خوينا كل جزء بس زيت زين بس حاجة زين كنملا أنت رأوينا أنت عينا حبيت برزلنا عادي بتحتنا بمن الصح بمسمع ويكا بمتمعين قالوا كلاي عبتحتوا حاجة زيتي من ملالاس مالت كل جزء بسقولت
بعمله بمئزاز سالساي اتزايتي كوحز انت تقبلوا مالتي تحدوا سلازي كل جزء يمكن تبيزر بيننا نمسا تراحي نزخوني أوشنا زلنا نجر كحازنا برايد يقرأت ديو علنا نقول نجر قديفنا أبكر ما الله بإنتان نتزايتي كل ما عتك حدث بتحدي زيتي تمرينا بإنتان كل ملالس أبكر ميون دول يلو عينة منجدي بزورات بالمانو بمسمع نقالوا بزلنا بمسمع نقالوا بزلنا تخنت زيابير الله وشنا تحقبري نتطرح مخنا فريقو كمال أننا يكبرنا الله يكونو كانت زيتي تايك قبل مستوحى تقتلي مستوحى تقتل كوحز كله تزيتي عمله أي نقطة مس عمله أنت كزمره خلوا مسوم نزمر كتصلي خلوا مسوم نسأل كشوف خلوا مسوم نشبشب كوحز كله تزيتي مسوم تايك قبل وحز كانت نتوحزي أوش تيزلوا أوش تهم زلوا ناب كانت خيط نقدفه حفرتها يعقتنا فرحي يعقتنا أنا سوونجل أحفرني أولس كزارم كله قدامي روبين من أفحادات غشليش حكي سلازي ناب كان روحز ناب يتسنى روحز ناب كبابينا روحز ناب كومينيتنا روحز نقدفه حفرتها يعقتنا نتوش نازلوا ززاري نتوش نازلوا زوحز كوحز انتهي نقبرلو نحلو بخبرنا أملاح منه نحلو بإيسوس كرسوس بيداي أملاح استمسكن يقول كان أبكر عينا قرس انتدارينا يوم معرف كنت فقد الشعاتي بزعب إرسان إلياس أو تزاربوا الحكي بزعب إرسان إلياس سلازي إرسان حدا نقر لمينو مالتي كم تيجي إلياس كتلت كلهان ترى خير كلهون تداري عني إلو حدا نقر خلي ملمينو إتبع خاص الله عزفي كبعت إتقبعت أبي وتي عزفي هون كغير كله سلازي رأيوها بركز عزف خوينو نملكت كعكابوت ودي ورغي بوي كبر نقوي تاكلو سلازي عزفي لمينو أبي وتنا خاطن سلين كلنا نزغبعت زي نزل سقاطي نزل حد زي تزي قبعات زي عزف خوون كل جزء أبي وتنا خاطن سلين يقبعنا أملاح مسكين كالجن الزغبعت زي يرسع من لسن كله بس قبعات زي إن يوران السجيو دك سرعك سوكم كله جن بملون سوكم كله أتوم كانت يوم أكتوبر يبرم ساعته أتوم كانت أكتوبر نتوت يوم ساعته بملون سوكم كابو هزكيل سلاسان كلتن أبزنا موزلنا سنحفنا سدلنا خبرنا أملاح ويتبارك سني أتوم كلتن نجد دك سرعتي نتهرب يبرم ساعته سابوا واني أتوم كانت نجد جن أتيوم كلوي سلازي إتعامله نعوم سوي عزوم صوم نروح يردانوس كساقول نبتنا يتسع عمله ذا والله ما عادن سبان توحز مريت كسوري بلام تياجي الله إذا كل نجد روبيلن نجد من يتحدى روبيلن قادن نجد روبيلن نجد قادن ويكادك قادن زبلو لساتهم جين أبتس سجر يردانوس نتي زرعيو بعيتهم زرعيو لملم نتي نحوم زخون صبوق نجر مشو مهان مسرعي نحناس عبزي عكن سفر حدا قلنا زتتصوع وار ما يرانو سجيركا نززور راس كبرنا أملاح مراسي لساتهم جن بتس سكري يرانوس نعيتو من خبطو من مالو من صبوق نجر زرعي ونجر تسحبهم أو اختلف خلوين عنه نتيجة غير أملاح زدارو وقبات نتيجة غير أملاح زدارو والكحسب بالمدراوي نجر بتريوني عند خازم لجلج بزريوني عند تيزم لجلج لم مسيرو بزرعنا نجر نتعمل نسأو عن نسأو عيس كيف تحبوه أبتقارو ما يردانوس بيت السرح إجابير فعالي كلنا سلسي إجابير أملاح نبتي كلمة زين كلنا مسوعة عتينا أبقبسنا عتينا مسوعة تايك قبل كل سوي غبرنا أملاح يكونه أبرو ما يردانوس بيت السرح يكونن متينا خوف نخدم الأيكونن إجابير أملاح نبهلا ونطخنا عتينا لينا نبهلا ونطخنا نمن سجلك نربا يردانوس سجلك نمن سجلك نتلملم سجلك نمن سجلك تمالع عيلة نبرك حزكايوت متأخات عبيد حزايوت متأخوهاتي حزايوت متأخو مدراو خبرت إذا قرزي تنتينك نبهلا وأملاح من تانك تعدو نتيني حساب أملاح كتكاروس إجابير أملاح يدلو سلسي أتوم نجد كلتا نجد أفسك ربا يردانوس ترفي مبار إذا أملاح ذهبنا قلعات نقويتا بحوار كنا ونخون كنا مسؤولين حواتي كلنا قدسينا
كلنا كهناتنا كهن كأملاك مسكين اتلك كهن ود أملاك يسوع كريستوس اتلك كهنات زين جن إحنا كلنا كهنات نقدس سنين أملاك أتسجى يقولنا أملاك مسكين حسنا زلنا أتسجاتات بمدراو نجرت بحيزنا أبتلاو أملاك عتنا رباية ناموس كيسا بيرنا توعزنا كنت رفع كونن مزيد غير حسن نزيد العرينا يوم أبي نعطينا داود كلمة زينة الحمد نحن زي أمخ تعالى نزح حساب زي أشوف تاني داود كلمة زينة سلزي مزمور داود إستعان سلسل كاب حامشس كاب شريشتي نسخة أكل مجد صلاتي ما عدت ترى علي نرأسي بزيت تلغيو سوء مليء يجرب بالو بحق سهل المحرة بقول له عندك سعبانيا عبيت إكزعبير كعب نزل علم كنبرين الله مثلا أما عارف داوود عبزيون نسخة أكل مجد صلاتي ما عدت تسرع علي نرأسي بزيت تلغيو سوء مليء يجرب بالو محرة كان سهل غان سعبانيا عبيت إكزعبير كان نزل علم كنبرين خلنا الله يسوع كريستوس ويتاي سلازي إتي أملاك دعينا عهدكم أبيتون خنبر كم محرتون كم سهل مستلع عليه كم ناتو زيتي أبلع لنا مفسا استلع عليه كم ممسح نايت منفس كردوس هبيوتنا سوء استلع علينا تايد قبل مالتي أبيتون نزل على من النبر سلازي انتايد مباليو مدراو حسابنا أكايدان كل نجر انتايد قبرو ألنا كم قرصو ألنا نسو يردانوس أساقرني إشي بعد أبنتات مسد لذي داوود كلتا جزية تغبي اتقدم ماي كبات أبقدم ماي ساميل 10 شيشتين ولا 10 سلستين شو ساميل نايزي تقدم وسينو أما أكل أحواته الله كابتا معاتيان نجوب ما منفس إزعبير قبل عند داوود مسيح ساميل كاتنسيو نابراما كاري إبن مالك عملاق مسكين إذا قدميتي كبات داوود بساميل استقبال جناح الله وبقي كله إذا قبات زي بار أكل كليات كأمه إذا قبات زي نتيجة لك إسرائيل كتم ليس زفارة حيث نبرة حيث السلمات نغطت إجزاء بقبات وتقيم مالك إذا نايت مال قبات نقوليات زفارة رجل لدك إسرائيل نخجزن عبدك إسرائيل سرعة حقن كقوم بسرعة أملاقن بسرعة حقن كمرحم زغل قبات كن كلاي قبات يليون نبر سلازي حدش قبات يرميونيرو نزيد ترى يوم أكرا إسرائيل معرف كل تفقد ربعته سبي يهودا لما مزيهم لداود عبد البيت يهودا تنقص قوم بحدش زيتي خاطر ما عاد تيتكبر تعاتم توزن اتنايت مال قبات إግዚአብሔር أملاخ نتخونتات خذ الساقر نتخونتات متحلف زهبك قبات بس قبات زيكن نحوار قصة يتخلنيها سلازي بحدش زيتي تقبعه حدش قبات كدر خلنا نريد لنا عبد داود مالتي أملاخ سمسكن يوم أول كلمات يسمى حمشن ترارينا كم حدث كم 10 سلسلة زلو كم تقول لنا نفرطوا اسم عرافسي بزعباء 10 دناقل إيزي زارب مالتي إذن 10 دناقل إيزي أتن كلن دك أسايز كلن انتهي كونا دك أسايز ممسانا يتمرعوا ينساوا يازنا مرا لبامات كابين انتهي كوينن مزيتن يسألها تسيين مرعوا خمساتهم سفلتا مبرهاتن آبيهن نتمرعوا قبلا خلوا كم زوز أيتري خبرنا أملاهم سلازي حدي زيتي نيرون تنشعوا مسساء زيت يسألحن كم بحدش كيدن زيتي كدالي عن تخدا عندك عن تخدا تمرعوا أتوسنيون يحواتي إذا زيت زي ويكاز من فسقوا بسزي واترك النريو زيادير أملاح كابت زيت زي يسأل عليه كرنا خمسة السن كابت زيت زي يسأل على حيدنا خمسة الدس كابت زيت زي يسأل عليه إنه خلتنا إذا زيت زي واترك النريو يزلنا أملاح مسكن كم تاريخ راح سمعنا يوم حلف كم تاريخ راح سمع يوم حلف ويكم زادات راح كزنتو ويكنزنتو أملاح تقالي كونن سلازي كم تلبامات بينا من أنت كن مالس جابير أملاح يبرلو بحدش زيتي كباهوا يبرلو خبرنا أملاح إذا حدش زيت زي لبنا ندارو خبرنا أملاح يكون كم تسبيتي إنه نبغى توديو لميترز قبرتو يكوننا أملاح أين فتن لبنا نخوض لنا أملاح إذا زيت زي أبي وطنا يكمت إذا زيت زي هوتنا يبرحيو
زي تزين نابرانا يمرحيو زي تزين عقل بروتنا يمرحيو زي تزين نتي أي كعلني زبان تمالي إنه ببدل وهو زتمتهكا كيكا يغرر المبار كيكا إنه محرة المقبار وتيها وانجل المسكار إنه بوزح جنكن بمكران استتحجوا بس المات نايد عالم زي استتحجوا أبتحجوا وطن نزلوا سبات نعوب المدحان إذا قبات زي زابير أملاخ كنا حدثون كمال أننا ندر الله خبرنا عماه يواتي إذا قبات زي أملاخ مريسين أزين ترى أمتي حمام أما أخلنا أو ما يكلم تنكت أما أخلنا أو ما يكلم مثل لا أما أخلنا أو ما يكلم إذا عالم كلها بتذكيت الحيز الله ودعسان 4 عامت كلمة ماري عبدي emergency department بتعمي متحسينا شديش security يما بالناس بعيد حيزان مالك إذا ودي أديو موجود جن اتناوز مذكور شتاوي كأش أنا نادي اتي شتانا يديو علينا بفينشو سلازم مذكور كان عسل الشتاو بس النجارزي اتي انت هكوين فتسوم أو مرسيد لازم كنت حاجك على البلد حجي شو كعرف انت أوين ريلاكس عن ثمانين مدحنك وقال كذا بس عرف وزن جني حاسب لي راني بعليه جوه نجا حاسب لي جابير بالليل مالتي عزيزي زي تكوعتن سلازي اللي يبقى عذاب الهيزي أوين بس عندي مالتي حجي جابير أملاخ كموز بلو أبعت رح 3 سنين عليه ورس ساعة من 7 نابترين كل تجزي موتو خطوة فاصل أسفتني حزو مامتي مالتي كله ورد 50 حد عمس من الإسيكا مسبالون السبيتون سلازتبعسي أبجزا بعلو بناتو بيرت بكون في إنه سقط سلندلي حزو مامتي حجي نزغلو زي تنكترين إذا مسبات زيادو سلسانيو بعيني جنزل تحسن بسيها ملوك تحسيت نسوق عرفهم نيرم تزغون كعرفهم مثل زي كالين ننبسهم كاله نعرف لو تحاسب لازم نبيزو ما عرفيكم ولا تلسان سلازي إذا علم سي كلها بتقول هذا حيز الله إذا زي تزي أنت ماتيو إذا حيل زي أنت ماتيو من أملاخ المسير من نجاح فهوني نود أملاخ كملو سير ود أملاخ أبيوتهم نحرق إنه تسبب لهم بمهلا ويكونن بمسألة يكونن نسوا بتبينوا منكم وسلام زخوري إنه من نقصد كواتي السلام نعهم يكون زمن سأنا زبكم سلام كم تعلم تبوز الله سلام أيقونني إذا ضبعت زي لومي أبيوتنا انتهي كقبر إنه زيابير أملاخ سلسمو إلو انتهي كقبر أبيوتنا خفسس أبيوتنا خبزحو إذا كعبنا حرفه بنقولنا إكزيابير تقدر تغقبر إكزيابير سلسمو إلو كنا حدنا قريلو إمكيش يقول إلو أملاخ المسكر ترحينا نقول أوشنا عبي إنباز أكل كيمتا عبي إنباز قول صلاة أوش تسكي من دخلو كما يجيروا زيت زيابايك عي كما يجيروا عي سلاتي زيابير إنه لولا أملاخ المسكر بحدش زيتي كبأغوها أفين أبصلاتين تايبينو ليلو هاهينو ليلو أملاخ المسكر سلاينا أقانتنا حيث ستارتنا إذا علم زيان سباتا يكون كبرنا أملاخ سلاتي داويت كن عود كزمر زبورو مغنيات انتراها اللي قوينو جابير أملاخ نقولون تحقبرو سلزرعيه كتحسو سلزرعيه سلازي وطر محاري زيتن مالارس نمس الله نمنبعب نحبرة حوات بموزو وطر استدالنا إفسون شاشي عسر شمانتي بقول صلاة لمانون كل ساعة بمنفس الناس صلوهم مسنا يزيون بقول الناس تسممكم سلوهم كل ساعة صلاة نوحي الأملاح المسيح بعد زي تزي كفصلوا زخل من كدي إفسون من يزار بالله مالتي بقول صلاة لمانون وطرو سدالهم كل وطرو صلي كل شعب منفس الناس صلوهم مسنا يزيون بقول الناس تسممكم سلوهم كل ساعة بصلاة نوحو كبرنا أملاخي زعبير أملاخ أي طورني تبركون أدنينو تاجر ركاي صور يسك مكاي أدنينو صور يسك مكاي أتصور جين نسخات غولي كونن أنا زغولي كونن نسخات غولي كونن نخن كأننا حين زب أملاخ كبرنا أملاخي نقوى يسعبر زعبير أملاخ نعين عخان زي زعدنا مغنيات التهام
ስለዚህ ስለ ሁሉም ቅዱሳን እንታይ እንዳገበርኩም በመንፈስ እንዳተጸለኹ በመንፈስ እንዳተቃጸልኩም ስለ ሁሉም ቅዱሳን ቃልኩም ጸልዩ ኤፌሶን 5 ምዕራፍ 18-19 ዝርገት ኣለዎም ብወይና ኣይትስከሩ ግናኸ ብመዝሙርን ምስጋናን ብመንፈሳዊ ቅኔን ብልብኹም ንጎይታ እናተቃለኹምሉን እናደረስኩምሉን ንዕድኩም እናተዛረብኩም መንፈስ ይምላእኹም ኢል ኣምላኽ ስለዚህ ዝሓድሽ ወይኒ ዝሓድሽ ዘይቲ እዚ ዝመልኣሉ መንገዲ ይዛረበና ዘሎ ኣምላኽ ይመስገን ጥራሕ ኢልና ክንከውን ኣይደልን ኣምላኽ ክንመልእ ይደሊ ክብርና ኣምላኽ ይኹን እግዚአብሔር ኣምላኽ ስለምንታይ ኢና ሃሌሉያ ንዝምር ንጽልይ ነመስግን ሃሌሉያ ንምንታይ ነገራትና ለውጥ ዘምጽእ ክንብል ከለና ኣብ ሓጢያት ስለ ዘለና ኣይኮነን ዘይቲ ስለ ዘይብልና ያውሽትና ደሪቕና ስለ ዘለና ክብርና ኣምላኽ ይኹን ዘይቲ እንተሃልዩ ግን እቲ ዘይቲ ከምቲ ቃጸል ዝገብር ከምቲ ጋዝ ብዘይቲ ክትበርህ ዘይትኽእል እሞ እቲ ብርሃን ከዓ ንፅቡቕ ነገር ትጥቀመሉ ሓንቲ ጋዝያ ንጸልማት እንታይ ትገብር ባዕ ዓቢላ ተብሮ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ዘይቲ ዘለዎ ንጸልማት ዘብርህ ዘይቲ ዘለዎ ነጋኒት ዘውፅእ ዘይቲ ዘለዎ ካራዝሜቲክ ዝኾነ ሓሳብ ተቐምጥ ስለዚ እዚ ዘይቲ እዚ ንምልኣሉ መንገዲ እምበኣር ብሓሳብ ኮንኩም እንዳዘመርኩም እንዳተቃነኹም መንፈስ ኣምላኽ እንታይ ክበርኩም ኢሉ ይምላኣኹም መንፈስ ኣምላኽ ይምላኣኹም ኣብ ጸሎት ዘይንርከብ ኣብ መዝሙር ዘይንርከብ ኣብ ጉባኤ ዘይንርከብ እንተኾይና ኣበይ ክኢዳ ይገይርኩም ኣለና ካልእ መንፈስ እዩ ዝመልኣክ ካልእ መንፈስ ናይ ሲዝኖ መንፈስ መልኣክ ካልእ መንፈስ ክትሪኦ ዘለኻ መንፈስ ይመልኣክ ስለዚህ ኣምላኽ ይመስገን ጎይታ ግን ኩሉ ግዜ ይብለና ኩሉ ግዜ ሓድሽ ካ ይኹና ኣምላኽ ሓድሽ ዘይቲ ሓድሽ እግዚአብሔር بحدش يزغل እግዚአብሔር ክሳብ እንታይ ትኸውን ክሳብ ዕድመ እርግናኻ ኣብቲ ዕድመ እርግናኻ ክሽከመ ከየ ኣብኡ ክትፈሪኻ ፍሬኻው ነባረኸው ኢሉ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ዝስከም ኣምላኽ ካኮነ ኩሉ ግዜ በሓድሽ ናብ ጎይታ ንቕረብ ኢየሱስ ጎይታ እዩ ስለዚ ዘይቲ ይዒትኻ ይኸፍቶ ራእይ ሒዙ ይመጽእ ኣቐዲምካ ንምርኣይ ምልላይ ብሩህ ዓይኒ ክህልወካ ኸ ይገብር زيت انت عايز تجيب تفاضل ابرز مستفزه عين حتى يخفض عينها خفت ناوش نايمه تقول سلازلو ناوش سريس مسعتوي نعينها انت يغفر ማለት يخفض تخبرنا املاي بعد زيت زلو يسمي رئيس اقدم زري بزعبه زخون زري بزعبه تنبيذ زري بزعبه ديسفرنس قبل اما اخل كازلو ديسفرنس قبل كانت زيت تلعلي احواتي ስለዚህ እግዚአብሔር አምላክ እዚ ዘይት እዚ አፍወትና ይሕድሽ የለሁ መጽሎ ንዚ ዘይት እዚ ግን ታግበሮ ንባሃቆ ይዝለና ዘሎ ክብርና አምላክ ይሁን ስለዚህ ዘይት ይዕት ካይቆፍቶ ራእይ ሒዚ መጽ አቀድም ካን መርአይ ምንላይካ ብሩህ ይጎብር ይዕትኻ መዝሙር 173 ትሁልና ንፈርቶ ካብ ሓደስ ካብ ሰለስተ ዘሎ አሕዋት በሓንሳብ ሓቢሮም ክነብሩ ክንደይ ሰናይ ጥዑሙን ይመስበለ ከምቲ ዘይቲ ካብ ንሳሮን ይዝብል አምላክ መስገን ሓቂ كم تزيدي كابل سعرون ناب تحمى أرون ناب زفر كدانو زفسس كم خير أملاح مسكن شعوز كم بعملت تزرتي هالليليا إنه أحوات بحد حبيرون كنوب كندي سناين كندي تعمني كم تخبر زيتي أبرسي أبتحمى أرون ناب زفر الرؤوس ناب تلبس زفر اللبس زوردي إجابة كا أو بركة هيوت نزل على العزيز يمو كمتي ناب آخران تنظورت اللي هرموني نخبرنا عمله سلازي زيت زي كابل سعرون ويلكم دي حاوي حفل كمتي زيتي كابل سعرون ناب شحم زورت انبار كابل سعرون نخبرنا عمله كابل سعرون إذا تقصدك مخبر باي عليكم شعوم سأحاوي سنتهم قبلنا نم بنينا عبد الزرات معرف 10 شوعته كم 10 حدث كم 10 تغلطها كم زين كونها موسى إلو مزلع إسرائيل يسعر نبري إلو مزور دما أمالي يسعر نبري أعلى موسى عرب ربعمو إمني وسيلهم أبتحتيو أمبر نسون قبل علي تقمته أرون هورن كا حدا بزي حدا بد حدا وينهم أعلام يدقوا في نور أعلام كا حاجة سام تعرض سنعة إلى أملاك المسيح سلازي نزي أمز مرداوت بيسن سلاسان كبريو تسرحنا اتزيتي أبتح مع أبرس عرون يخبرنا أملاك مساس نايزي زيتزي
نتمريحنا تزملكت كبرنا أملاكهم نترسي زملكت اترسي زيتي تدخل لي وانترى أخوين اتقبعي عوتي زلو اتقبعي مسلنا عزلو اتقبعي متحاسي زلو ابتهزب أملاك برختي زلو خبرنا أملاكهم زيتي تزي حليو ابترسخي حنفشفشي زلو عقرقري زلو سلام يلن مبار كبرنا أملاكهم كم تزيتي كم سعرون نابجحون نابزفر كدانو أبينو زفسس إذا زيت زي نمريحنا يملكتي من الله نترس يملكتي من الله خبرنا أملاك يخونه أمبارح يسوع كريستوس بويتاي نحنا رئيسنا منيو ودع الله يسوع كريستوس رئيسنا ودع الله يسوع كريستوس كم ترس غاتيكم كم يخون الله رينا تماقيكم كم يقولوا خبرنا أملاك يخون إذا كم تحمى عرون كم رسول نبجحون نبكدانو زفسس الغات أنا نسخان مسحادك سماي مرت تنتظر ودع الله يسوع كريستوس كنت أبغى كلنا كن لاقي كلنا إذا غبات زينا بيوتنا يوحزن إذا غبات زي أبرسنا فتحية منسي أبرسنا تلو تشينك زرع على كله بحيل صلاة يدمس صوبي خبرنا أملاك إذا غبات زي اللي حدي متي إذا غبات زي حبوت حدي متي بيتك إذا غبات زي مفتح حدي متي كتمها إذا غبات زي مسلنا حدي متي عبيتك سلتي أملاك المسجد كم تزيتي كبرس عرون لو ما كود أملاك تفسس غبات نعين أخذكم الناتلية ولا خبرنا أملاك نعين أخذكم نحيب حيلية ولا أملاك المسجد نعين أخذكم نبكبرت كأتوني أملاك المسجد نعين أخذكم نمسكار كأتوني أملاك المسجد ربا يردانوز الساقر كبعت ولا أملاك يسوس إنه كابت مدرا وحساب فهو سقطعت ولا أملاك يسوس لمون كبرنا أملاك يقول كساقرنا كبرنا أملاك هاليليا يسوس كريستوس بيتاي سلازي كم زيلو أكادما يوحنس نقرب كي كادما يوحنس نعرف كل تفقد عسرة نسخاتكم دما كبعات كاتقدس علىكم نقولون تفلتوا يوم من الله مسيح عليه كمون كادما يوحنس أب أمالك نعرف كل تفقد عسرة شوعاتن نسخاتكم سي كم تقبعات بزعم كله زمهركم زلوا حقوني حسوت هيكون نمو كم تنسوا زمهركم كونكم أبوخت نوبيهم بعد اتخاذوا تقبلكم مقطعات أباحتكم ينبرالهم حدا واكم هركم عين ليكم اللي خبرنا أملاككم سلسي عبزي عقل السنقرات تزاريب أبوخت نوبيهم زبال الأملاك المسكين أبوخت نوبيهم شعوب بعد كهيزم ناي من بعد كوسيت يتدحريزون يتدحريزون لو ناي من بعد كوسيت من بعد كهيم كانوا تقبلكم مقطعات أباحتكم ينبرالهم الأملاك أبكرسات تنبر مسجمرك اتغبعك أباها ينبر اتغبعك أباها نبر انت رأوين نسخة كرسات من بارك جمبر لك عالم كرسات من بارك جمبر خلال لك سلازي اتغبعك أباها ينبر له سلازي حدا واحد نروكم ما يلكم لي منفس كل استخدم ركوم يلو تعبك هذا اللي منفس كمركاي تعبك هذا تقمت تقبعنا يود أملاك يسوع كرسات نسخ مرحكاي تعبك هذا تقمت تسقى ود أملاك يسوع كرسات نسيع إنتها خطي تعبك تقمت تسقى ود أملاك يسوع كرسات عبرت تغوزك كلاي كورنثوس معرف حادث بالعسران حادث العسران كلتن جناحي اتفق كريستوس كيرو مساحتكم زصانا عنا زقب عنا اتزحت منا قبل بناو عقل منفس ذهبنا أملاك نسيء خبرنا أملاك هالليليا كبرنا أملاك إنه يسوع كريستوس بيتاي سلازي كم زين إذا قبعت زي كبرنا أملاك إنه كم تنايبوني كده أو واحد السبات بسبات فسرك قداماوي تريو زيت الكون بدأ ود أملاك يسوع كريستوس تعدك فلي فترة لزوجك فلي ود أملاك حي تعدك سبت لزوجك الساعات مساحتكم إلى شعور أملاك مسكن أول سيزن زلوا مساحتكم غيرو زقب عنان زحات منان زسأنا عنان ود أملاك يسوع كريستوس يبارك خبرنا أملاك هالليليا إذا قبعت زي كود أملاك زي قبعتي نزق قبعت زي وطن الدبيو إن حدش إلى أملاك مسكن سلازي داويت نقرناي كمناي قباي الكايو بحدش زيتي تقبعه أفين أمس ألقتي هاي له لبيك أي حقوس هذا إلى أملاك مسكن إذا زيت زي كبر كتزي إذا زيت زي ننمسها أنا عيس كاتريا ويعنس أكد معي من زيتك مسبي قوم كيلو كدول زعبير أملاك عين هذا يشتري عين أملاك عبير وأملاك مسكن لو مخا استقبعت ود أملاك يسوع كريستوس بمعك نسكين نايلك سبات
بناي بروفيشنالات معكني نفسي نفسهم معكنا تراوينا يلنا معكننا تناقين دورات معكن ودع الله يسوع كريستوس دورات معكني نايسريت زيتي كورن دورات معكني كم تفرع لكم عزفس زيتي كورن كابرس ودع الله سفس زيتي زغبات زيك أو مستحضر زغبات يبتع أو مستحضر حين خاي حدث أو مستحضر كبار كاي فسس أو مستحضر كونتات كاي نوت أو مستحضر قويتات كاي ملك قويتات كاي ملك سلازي أمودات إسياس 4:31 حدا توم نجزي عبير تسوق ويجنا حيلهم يحدث كم نسري بغاف يبو يمو أي حلول يدوهم يخدموا أي دوهم بعد مزباي محدث متنسى مديا توم نعم لا خلصوي توم نعم لا خلصوي حيلهم يحدث إلى الله المسكن يبو يمو أي دوهم يوم يخدموا أي حلول يوم كم نسري أو أنت هيدخلوا كم بحدش حيلهم يتحدث نسري نتعارجيت كنتيتا مسكوح عجاجة إنه حدش كنتي إذا هم توصل زابير الله كعي بلا الله الله المسكن حدش قطعتنا حدش زيتنا حدش حيل أبزق بايتي كجبري بلا الله من الله إكليشة هي وعمله لا زابير قطعت متيل كله لا زابير حيل متيل كله ترى حزب استقطعت تراهم ترى حزب زود عمله تتسكع قبلنا عمله يكون أتهم نعمله الصبيو حيلهم يحدث يخدموا أي دخمون يقيموا أي حلولون إنه نساتهم لا تحاسي تحسيهم بالخبرنا عمله يكون سلازي مسباي إنه محدث معراي متنسى تقبل ودع الله سبحانه وتعالى بعد حج بحدش وين نمل الله جزي زدرق زلسلسلو زود غزتن سألو جزي عبد العلي تحلفن زبلين بعوض تجدرو لجزي زنستفيع علاقات ما يتكعك بحدش تعتيع زبلو لجزي الله مسيح زكرياس رفع 10 كم زيرو تبي زكرياس يدك إسرائيل أتدحى زبل الله مسيح كم عيني ما زنت the fountain of water is below من جعجعة ما هيوت كنا تعلم ما يلوم الله مسيح إذا من جعجعة ما هيوت زي ودع الله يسوع إذا زنت ما هيوت زي إن كلنا سلام تاي درينا عن المالس سلام تاي تقبلنا خلنا خلنا تقبلنا وينا عن المالس سلازي الله مسكن زنت فعلات كانت معي توحزون بكزي داك ما ينتنسى بكزي داك ما ينحدثون بكزي بحدش زي تقبلنا أفنانا بصلاتنا ها نقولون بكزي لا تنسى كزي الله مسكن هالليليا يسوع كريستوس بيتاي لا تنسى كزي እግዚአብሔር አምላክ ከምዚህ ብሎ ንገርናይ ከምናይ ጎባይ አልካዮ በሐዲስ ዘይቲ ቀባኻኒ አፈይና ጽላተይ ሃሂሉሎ እንሆ ልበይ በአምላከይ ይሕጎሳሉ እስኪ ነመስግነው እግዚአብሔር አምላክ እስኪ ነባርኮ እግዚአብሔር አምላክ እስኪ እልልታን እግዚአብሔር አምላክ መንፈሱ እስኪ ተሲና ነመስግነኝ ተሲና እስኪ ክንባርኮኝ تنسينا الله المسكن أبو سلازة حديث زيتي مسكنا كالله نحينا حديث كايو ندبنا عنا على حيو نزغزل كبرها أبانا تقلس تقفلنا زي إكليشا بحدش سلطان بحدش مقلاس بحدش فوسي كنوزن انتان دقفنا أسكروا نحيلي نقرني كم ناي قواي على الكاي بحدش زيتي تغبعه أفينا بصلاتي هاهيل له لبي بعملخي يحقوسا زدرنا زبلة بتنسايف نسخاتكم كن كوعات كاتبوا بقلكم أوجلو أبهيوت كأوجلو أبهيوت كأوجلو إذا زيت زي علمني كأوج الله المسكن أبحمام زبل أوج أبصور زبل أوج إنه داويت كأبتيلو زمرين الله المسكن نعو نجزعبير بحبس نزمر نغوح من حنا لعلنا بلو ممسكنا أقربي نمزع بمزمر علل نقول له إلى الله المسكن حاليا يسوع كريستوس بيجاي
ስለዚህ ኣታልዑ ንጎስ ሃልጋ ለይትውን እምነት ካብ ምውራይ ብዓሰርተ ኣውታር ዘለዎ በገናን ብጭራ ብምውቃዕ መሰንቆሉ ንእግዚኣብሔር ንምስጋን ንስምካ ምዝማርሲ ሰናይ እዩ ወእግዚኣብሔር ብግብርታትካ ሓዊስካ ኒኢኻሞ ብዛዕባ ተግባር ዕዳውካሲ እልል ክብል እስኪ እልል በሉና ወጎይታይ ግብርኻ ከመይ ዓብዪ እዩ ሓሳብካስ ኣዝየ ዓሚቕ እዩ ዳንደ ኣይፈልጦን ዓሻውና የስተውዕሉን ተወደቕና የተስእ ተጠቃና ይመልስ አጸድቅ ይብለና ውሉደ ይብለና አምላክ ይመስገን አባታዊ ፍቅሩ ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ ከመና አምላክ ይኮንከን ዝምረን ሲደሎ ደረት አልሞ ዝበለ እግዚአብሔር ይመስገን ዝምረን ወለና አምላክ ይመስገን ሃሌሉያ ደረት ዘይብሉ ስልጣን Say
ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታዬ እስከ ዓለም አፋቢልኩም እግዚአብሔር ይባርኩም በለን ዘመራን አዋዝና እግዚአብሔር ይባርክ እግዚአብሔር ይባርክ አይና ሐዋይ እግዚአብሔር ጸጉ ይብዛል በመልሹ እግዚአብሔር እና መዝሙር ይቀበልከን ከቤት እግዚአብሔር ንባርኮኩም አለና ስሙ ብሩካት ይሁን እግዚአብሔር ይመስገን ዌልካም ኩልሃትኩም ድማ ናብ ቤተ ክርስቲያን ናብ ቸርች ሰላም መጻኦም ናብ ቸርች መምጻእ አምላክ دعنا نمشي دمزة ونحش يا بتسلى سلة صدق ليه هو يوم لا مسك كبرنا سويهم يا ربيتك شيء أبير نمسك كابك شيء أبير يوم لا مسك سلزي كم تيجي بمزمور كقدر الناس الحبيتا أنفس كدوس أجري ما بقى أنت كبرنا كسر بنا يسوي بارك تداري نزمت سب شيء أبير ملكت اللو أملاك تمسكنيهم إكشيء أبير نمدبو وينغرو تايقول لك زي أمون يسكبرو أمون يسكبرو أمون إكشيء أبير نمدبو أمون عمله سلسموي ليزخونا نقدر سكبر سوي بارك سلزي زخاو زمنا كل دما سلسمو السوي بارك عمله تمسكني يا فا سكرو معتي سكعمل منفس قلت نقولهم إكشيء أبير كزارة بنا منفس كدوس كزارة بنا كتسألنا عنه أنه نمعت زخون جاء بير ززارة وقال عواتي جاء بير ززارة وقال أنه كمتي نايل بليدي أمينا كنسمع جاء بير يدلي هاللويا نبتي حدا زخون ناب حمرة منفس زمز ناب حدا زوق عز نبتي كريستوس يسوس كساع زمز وين هناهم كساعنا ونخيد جاء بير زمدبو أبانا بجوتنا زقبرو عبيد كل نجر جاء بير بقالو ززارة بنايم أملاهم مسك ويتا تزار كمتي بارعة أنه دمس سمعش من يتزار بالنسبة جاء يرابوجي بزي حدا جاء يرابو نايك هذا دمسي جن دمس خا جاء يركمز بالنسبة له أباقي عي دمس أي سمع تعرفي ويتا بشين يسوع كريستوس أباقي أخا أنه نتي مواسي خاصة كلا لك جاء تزار بالنار مكبرنا ويتا أنه أتواصل السخاء خارجي عليها نتن تواصل أباقي أخدمها أبلغ الشخاء أتنبر السخاء خارجي عليها بيت أسرائيل أبغى أنا بسأل أنا تأكيد نوم جابر منفس كدوس نقالك أنه حلف أقول له تتقالوا أملاك يخامك جابر لمون جابر أبكر مخاك قريبنا جابر أتي منفسه زخونا أتي بيور زخونا قالك جابر لنا فقوله ويتأصل تزالبنا بباري خدمة تمسكن نسون جابر كم زد باقير وجابر كزالم أنت بيتا بمولا حيلي جابر كتقلص له بيتا إنه كتقل حاله جابر يسأل له ويتا كم شاب وقت كمل نسأل لنا جابر أنه نباري حق جابر كتردو أكثر ما خلنا قبنا معه ولنا كله كبر زبلنا أخذ تقليل يكون ويتا بيسوع كريستوس آمين آمين لو زغل لنا في قرحونا أقل كالي أو باستر بكون ولا من باستر بكون حونا يسوع كريستوس بيتا باستر رايت ولا زلت وانا لا كبر نقول أقل كان حونا وسمح بر بكون نارين جابر يبارك ويتانا مسكنك لنا እግዚአብሔር ረቦ እነሆ በባሮት ካፍተዛር በነሰለ ጸንሐሃ በጸሎት በመዝሙር እነሆ ማዕከልና ክትመላለስ ለጸንሐሃ ነመስግንክ ለና እግዚአብሔር ረቦ ጸሚና ናባኻ ነጺና ከም ዘለና ክንመለስ ስለዚህ ፈተኻ ክትጥልና ስለስፈተኻ እነሆ እግዚአብሔር አምላክ ናባኻ ክንጥምት በመንፈስካ ክንርስርስ ይዕንትና ክፍፈት أمورنا زبلغ እግዚአብሔር ረቦ ይትናይ ሰማይ ረሕመንታን ከሐስብ ጸጋኻ ማዕከልና ስለዝፈሰሰ ነመስግንክ ለና ወይታዬ ስለባሮት ከመስግንካ ስለተብቅድሜኻ ተጊሆም እግዚአብሔር አምላክ ንዓኻን ምግልጋል እንግድዖም እንሆ ሂቦም ኣብ ቅድሜኻ ዝመላለሱ ዘለዉ ቅዱሳን ስሊኦም ንዓኻ ይመስግንካ ኣለኹ
ويتاي كم يسبل ساعات إنه عبارة كامل إسكاف تركب بحيل إنه እግዚአብሔር أملاخ بمنفس أنت دار إيمان بنتان كنجرجل ناتكهلا وأما أكلنا وترك مسجد يصلي ويتحجها أبلون قبرون زاربو ألك أمسنا خون እግዚአብሔር ربو بأي عريف كان حواتك تنفون كسرحنا እግዚአብሔር ربو يكتلم منا كتتعنا إنه نقمت بيتنا من أنتم كنسون ناتكهلا وما أخذنا خفص الصلاة سنقول خبرنا عخيهم بالتفكر والله يسوع آمين እግዚአብሔር أملاخ تمسكنيهم ويتاسنايو كميك أميهم على حوت زاري ويزغننايو كنيات سلام كنيات حواس كنيات عرفتي نأملاخ كبريكونو እግዚአብሔር سناي أنت يتري لهم صبوت تري لهم كران عراي زي تغفتات كله كبرنا أملاخ يقول نأملاخ سانو سلازي إلا مالتي يسوع ويتاي نايلو معتي تمرتنا كاب مزمور داويت كيسعان كلتن إنا هنبقس سغاء بحدش زيتي قبعات نحدش تنساء إكليشيا زبل مالك أملاك مسكن بحدش زيت قبعات نحدش تنساء إكليشيا إذا مزمور أزي يفتوق زخنا معرف إيو كرني كمناي قوباي العكايو بحدش زيتي تقبعه أفين أبستلاتي هاهللو لبي بأملاخي يحقوس الله كبرنا أملاخي خلو زابير أملاخ لومي كابز معرف عزيز مهرنا لومو بتي قوي تازرد عني كمتي أملاخ كبلنا زدلي يخوينا نسمعه زابير لبنا عن أزالنا نخوفتي مزمور داويت تسعة كلتن كفضل حالي كم زيبل أتالعل نقوس أهلها ليتون أمنتك موراي عسرت وتار بزلو بجران بجران بموقع مسوقون نجزي أبير المسجان اسم كام زماس سنائيو إلى أملاك المسجان وقت أبير بقبرتك حويس كان يخامون بزعبات كبار أداوك الكبلين وقويتاي قبرها تبي عبيئيو حسابك أزي عموي داند أيفلطون عشاو أستوعلن رسيان كم سعري انت لبلومو كلهم قبرت إكيون انت عمبو نحوارو انت خطوفيو قويتاي نسخاقنا نزل ألم لعليها قويتاي إنهو زرعتها إنهو زرعتها يتوف اللومو كلهم قبرت إكي كبتونيوم قناخي نغرني كمناي قوباي العالكايو بحاديش زيتي تقبعه عيني دمانتهم تسألتي باهلوهم تملكتهم أعزانيون بنايتهم تتنسئني كفؤات تحويسا يسمع صادق كم سيه يلملم كم سحد الليبانوس يعبي توما بيت إكزابير تتخلو أبعاد أملاخنا يلوم إكزابير صادق مخانو من انتخوريوس تقربنهم دما يفوريو يروبيون يلومعن إكزابير كوحين أبون عمس عيالبون ويتادقي مسكنك الله سلازي هي وقالك እግዚአብሔር ፍጹም ሰሚዕናያን زي الفلت حيل نسقان أما أكلنا خفسس እግዚአብሔር أبو بينها أنقل سخاتر ديها ما بخنا معوض سلو كله خبرنا عاخيهم بيسوس آمين نعم الله كم يقول له يسوس كريستوس بيتاي كرني كم نايكو باي تايكو بركايو آمين بحق زيت تايكوكو أفينا بصلاتي لبيكي እግዚአብሔር ይحوسال داويت إذا مزمور زيسي كزمور وزدربه انتايو إلى يحسب نير أملاخ المسكن نمنتايو داويت إذا مزمور زيسي ميرو كابسنا بوت نحنا كم زيتي زنتبتب مقرة طعمن ناي أملاخ نود سبز لو حساب كتريون كلها وش تخاين تايزون زرسرس نزحدس ترحكم يكونن زعبيرنا على حسيبنا زول حساب ويك أبو خرصص يبونا زول صدقة يعيننا تخفيتم تداري إنايو أملاخ مسكن كاترن ليتن نعود تمسكن زعر فايكونن سلازي داويت حدا نجر بيقولوا إمونتن إذا أملاخ نسبعوا أبيوتو سلازي تعامي نا أملاخ تحجب بركيلو أبسي كزمور الخيل إمونتن صبونتن
ብጣዕሚ እግዚአብሔር አምላኽ ጥዒሙ ህይወቱ ስለዚህ እዚ መዝሙር ተስዓን ክልተን አቅማ አምላኽ ቀሪቡ ክዝምሮ ዝደርኾ እንተዳሃልዩ እቲ ጽባቐ አምላኽ ጽባቐ አምላኽ ኣብ ህይወትካ እንተራበዚሑ ክብረ አምላኽ ኣብ ህይወትካ እንተራበዚሑ ንአምላኽ ትኾኖ ይጨንቀቅ ስለዚህ ዳዊት ኣብ ቅድሚ እንሆ እታ ዋው ሚኮል ከይተረፈ እንታይ ክኸውን ኪሉ ማለት ንአምላኽ ክሳብ ክንዱ ክወርደሉን ክሳብ ክንዱ ክትፍተሉን ኪሉ ጣዕሚ አምላኽ ስለ ጣዕሚ ህይወቱ መቐረት አምላኽ ስለ ጣዕሚ ህይወቱ ንአምላኽ ክብሪ ይኹን ነው ቀፂሉ እዚ ከዘምሮ ዝኽኣለ እንታይ እዩ እንተዳኢልና ብግብርታት አምላኽ ስለ ተሓወሰ ብግብርታትካ እንታይ ጌርካኒ ኢኻ ኢሉ ኣብቲ ፍቅዲ 4 ኣሕዊስካኒ ኢኻ ኢሉ አምላኽ መስገን እንታይ እዩ እቲ ግብርታት ናይ አምላኽ እዩ ዓወት ከጨብጦ ከሎ እዩ ጸላእቱ ካብ ቅድሚ ዓይኑ እንታይ ክገብር ከሎ አምላኽ ክሰጎሉ ከሎ እዩ ኣብ ልዕሊኡ ዝተላዕለ ዘበለ ሓይሊ ፀልማት ክወድቕ ከሎ እዩ ግብርታት አምላኽ ስለ ዝረአየ ንእግዚአብሔር አምላኽ ከመስግኖ ኢሉ አምላኽ መስገን بجرد الداس دحري ودكت دحر عزيز وتعدها نعم الله كبر يكونه سلازي زعبير أملاك تعدل بخونه بعد كرو يعزوه زعبير أملاك تتعور نوت نمرأي بس أنكر كنوتات يحرفك جنكا أمور دعك بحدش جمعك بحدش تنسعي بحدش عوضي زمان على سكة لذي أتي نايت مزمور تيس عن كلتن أتي باكراوند ناتو ويكا تحسابات ناتو ويكا تنحنا نوصل زلنا نجر إلى خبريك إلنا خبرنا أملاك يكونه كسينا قال عسرت الزنات بدرات وانا كنري إلى خبرنا نعم أتليس حاجة تسلسلة بحزنا عن كيت تسفى قبل كأن تمرتنا زعبير من جحيلنا أملاكنا نزلوهم منتهيكم يلعلوهم حي أملاك زي الوقت زي دكني زعبير بحادث زيتي زغبيه زعبير نعلا ما زغبيه سلعتها ودعت زي كونس ودعتهم زي ريكاي قبل سلعت الحين خير فات زغب كل أملاكي امنت الرأي زهب أملاكي عود كاوي كعود كي نايت فرد كاوي كنايت سلوت كفري هيوتنا مسكري أملاك مسكر كبرنا أملاك يكون سلازي أعتقد عسرت حدا جناحي نقرني كم ناي قوي العكايو بحدش زيتي تقبع أخوي نقرني كم ناي قوي العكايو بحدش زيتي تقبع أخو إلى خبرنا أملاك يكون سلازي قرني انتهي لنا قرني عوت سلطان كبرت نتبب أمر رحان يملكت العكايو تبقى كابتو وهابائي كاباها أيكونن كاب أملاك يزبقس أملاك المسيح انبقى قرني انتهي له نمنتهي يملكت نعوت نحايلي نسلطان نمريحنت نمتنساء يملكت سلازي أبزي قوباي سبل انتهي له تتغيم له بحرياتنا قوباي سكرينا قوباي برتعون حيالين بعراي برغيها نوحتن تررتن قرن تخايمون يونن زي تحاس زي سعد زي فرح بقلني لو قدخ قبر زي كتمولكو زي تقل عينة أساساي بعد نزي عينة بحر زي داويت نحيلي كم ناي قوباي العكايو قبل كله بعراي برغيها إلو الله أملاك مسكن نقوباي زي بيت هو نسسا يكون بعراي ناي بيت هيكونن وي أبيت نبر قلبك يكونن أبرخاز نبري لذا أبرخاز نبر نسسا داويت كن قباي اسم الحساب تقيم له بعد قباي بزيتي انت رأى تحزو تغييكا حيلون تؤمن نسرح أملاك توبلو تغييك بزي زيتي قوباي دم انتايو كدادي بزي زيتي قوباي دم انتايو تحاني أملاك مسكن سلازي بقر بزيتي أمانغو زيتي أمانغو قوباي أمانغو قرنون زيتو إتي زيتي انتاي قبر زغل نقوباي كمولكو زغل كبرنا أملاك يكون بزي زيتي قوباي دم انتايو زبر زلوه كدادي يخبر نقوي تايو سلازي حيلي آبزي برتقل حيالن بعراي برخاي زي بيت واسح حساسباتي طلع في سبعي تشانو نمكرا زفنتس كم درو أبيت زي مالادس حميت الشارع لا نسن زبده نقميت حزكا مسس زبل ملكوتاو تبعت القرات نتنستعك مريحنة يملكت كبرنا أملاك يقول سلازم بقى قوباي داويت نقوباي كم لا يقرني العكايو قبل نكله نتزيتي سلاز عمني أملاك مسكين
ስለዚህ ከምቲ አጥሚት ወሲዱ ንስኻትኩም ኢሉ እቶም ንመሪሕነት ክዛረብ ከለዉ ብዕላላ ንስ እንታይ ዘይገብር ዘይተሓዝ ንሓሳብ ኣምላኽ ቆሪፁ ዝተንስአ ንቅድሚት ሒዝካ መሰስ ዝብል ነቲ መሪሕነት ስለ ዘመልክት እዚ መሪሕነት እዚ ዳዊት ክጥቀመሉ ከለዎ ብናይ ጉባኤ ጌርና ንርኢ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ቀፂሉ ነዋሕትን ተርንትን ኣቕርንቲ ዘለዎ እዩ ማለት ኣምላኽ ብግልፂ ኣብ ኩሉ ሓፍ የብለካ ካብ ታሕቲ ናብ ክብሪ ካብ ድኻምካ ናብ ሓይሊ የውፅአካ እምበኣር እቲ ቀርኒ ናይ ምንታይ ኢና ኢልና ኣለና ናይ ክብሪ ምልክት እዩ ናይ ስልጣን ምልክት እዩ ናይ ዓወት ምልክት እዩ ናይ ሓይሊ ምልክት ኢልና ንቐርነይ ከም ናይ ጎባይ ኣልዓልካዮ ንቐርነይ ከም ናይ ጎባይ ኣልዓልካዮ ልዕል ኣበልካኒ ሓፍ ኣበልካኒ ክብርና ኣምላኽ ይኹኖ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሓፍ ከብለና ኣይዝደሊ ልዕል ከብለና ኣይዝደሊ ክብሪ ንጎይታ ይኹኖ እቲ ቅብኣት ስለ ዘሎ ክርየና እቲ ቅብኣት ፅቡቕ ጌርና ካብቲ ቅብኣት ዝተላዕለ ጎይታ ነፍሲ ወከፍ ክወድቕ ኣይደልን እዩ ነፍሲ ወከፍ ክትንስኢ ዝደሊ ስለዚ ዳዊት ትንሳኤኡ ክርኢ ከሎ ብርትዕኡ ክርኢ ከሎ ካብኡ ይኮነን ምፅባቑ ክርኢ ከሎ ካብኡ ይኮነን ንሱ እሞ ምንም ነገር ዘይብሉ ብሳኦል እንዳተሃደፈ ቆልዑ ዝነበረ ሰብ ናብንሆ ሂቦቱን ናብሩን ክሪኦ ከለውን ሓላዊ ባጊዕ ዝነበረ ምንም ነገር ዘለዎ ኣይኮነን እግዚኣብሔር ግን እንሆ ሓይሊ ክህቦ ከሎ እዩ እቲ ሓይሊ እቲ እውን ከም ናይ ኖርማል እንስሳ ሓይሊ ይኮነን ከም ናይ ጎባይ ሓይሊ ክህቦ ከሎ እቲ ሓይሊ እቲ ከዓ ንምምልእታት እስራኤል ንምቁፅፃር እግዚኣብሔር ኣምላኽ ክጥቀመሉ ከሎ ንርኢ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ ስለዚ ጎይታ በቶም ሓይልለኒ ዝብል ኣይጥቀምን እዩ ጎይታ በቲ ኣነ ሓይልለኒ ባዕለይ ኩርየ ዝብል ኣይጥቀምን እዩ በቶም ኣይንኽእልን ኢና ዝብሎ ኣምላኽ ይመስገን ስለዚ ሙሴ ከምዚ ኢልዎ ንዓ ንህዝብኻ ካብ ግብፂ ኣውፃዮም ክብሎም ከሎ ኣነ ደኣ ወታ እንደ ዘረባ እኳ ዘይክእል ኢልዎ ወታ እንደ ዘረባ እኳ ዘይክእል ፅቡቕ ዘረባ ዝኽእል ከባይ ንላዕሊ ሓወይ ካልኦት ሰባት እግዚኣብሔር ንሓቡ ኣሮና ኣሎ ክብሎ ከሎ ኢና ንርኢ ኣምላኽ ግን ኢልዎ በታ ኣነ ዝበካ ሓይሊ ኢልዎ ኣምላኽ ይመስገን በታ ኣነ ዝበካ ዘለኹ ሓይሊ ግን ኣነ ምኣፍካ ክኸውን እዩ ኣነ ምሳኻ ክኸውን እዩ ኣነ የት ዝገብሮ ንስኻ ይኮንካን ስለዚ ኣነ እዩ ዝብል ዘሎ ኣምላኽ ይመስገን ዘስተምግዶውን እውን ከምኡ ገይሩ ኣነ እዚ ምንም ነገር ዘለኒ ይኮንኩን ተሓቢአ ትርየኒ ዘለኻ ፈሪሐን ኣይኮንኩን እየ ኖ ንስኻ ይኮንካን ኣንተ ሓያል ጅግና እግዚኣብሔር ኣምላኽ ምሳኻ እዩ ኣነ ክበካ እቲ ሓይሊ ጥራሕ እንታይ ግበር ተኣዘዝ ኢሉ ክብርና ኣምላኽ ይኹኖ ስለዚ ነቲ ጎባይ ከም ጎባይ ሓይሊ ዝሃቦ ዳዊት ነቲ ዝነበረ ኣካይዳን ስርዓትን ኣፍሊጡ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ እስራኤል ክገዝእ ዝገበሮ ኣምላኽ ይመስገን ንሱ እግዚኣብሔር ኣምላኽ እዩ ካልእ ዘይተሓዝ ዘይፀዓድ ዘይፈርሕ ዘይማሳሰል ማለት እቲ ሓድሽ ዘይቲ ንፍርሓትካ ጥፊኡ ብቅዱስ ትብዓት ንክትመርሕ ክተገልግልን ይመልኣካ ካብቲ ዘይቲ ዝተላዕለኻ ብቐሊሉ ዘይምርከኽን ዘይጥወን ዘይዕፀኽን ትኸውን ፅኑዕ ትኸውን ኣምላኽ ይመስገን እምበኣር እንታይ እዩ ዝብል ዘለኹ ዘይተሓዝ እዩ ዘይተዓዝ ዘይፀዓድ እዩ ጎባይ እንታይ እዩ ብቐሊሉ ዘይተሓዝ ስለዚ ኣምላኽ ይመስገን ነገራት ክሕዘካ ኣይክእልን እዩ ጎይታ ንሱ ንዓይኒ ንዓኻትኩምን ነቲ መንፈሱ ኣብ ሂወትና ምሰብሰሰ ነገራት ክሕዘና ኣይኮነን ዝደሊ ኩነታት ክዓግተና ኣይኮነን ዝደሊ ከምቲ ጎባይ ማንም ነገር ክሕዞ ዘይክእል ፈንቂሱ ዝወፀ ናይዚ ዓለም ኣሰራርሓን ሰይጣናዊ ምኽሪ ንዓና ክሕዘና ከምዘይክእል እዩ ዘመልክት ዘሎ ኣምላኽ ይመስገን ስለዚ ሎሚ ፈንጢስካ ምውፃእ ክኸውን እዩ ጥሒስካ ምውፃእ ክኸውን እዩ እንሆ ቀዲድካ ምውፃእ ክኸውን ይኽብርና ኣምላኽ ይኹኖ እቲ ምቕዳድ ንሓይሊ ፀልማት እዩ ንሰብ ኣይኮነን ክብርና ኣምላኽ ይኹን ቀዲድካ ክወፃኑ ዘኽእለካ ኣኻት ዘይትተላዕለ ስለዚ እንታይ ከም ጎባይ ንቐርነይ ኣልዓልካዮ ብሓዲስ ዘይቲ ተቐባኡ ምስ በለይ ኣምላኽ ይመስገን ኣፈይ ናብ ፀላእተይ ሃሂብሎ ብዛዕባ እዝንን ብዛዕባ ዓይንን ከዓ ተዛሪብሎ የእዛነይ ክሰምዓየን የዕንተይ ክኣኽርየን ኢሉ ኣምላኽ ይመስገን ስለዚ ዘይቲ እንተሎ ዓይኒ ይኽፈት ዘይቲ እንተሎ እዝኒ ይሰምዕ ዘይቲ እንተልዩ ኣፍ ይኽፈት ዘይቲ እንተዘይሃልዩ ዓይኒ ይርኢን እዩ ዘይቲ እንተዘይሃልዩ ኣፈ ይክፈትን እዩ ዘይቲ እንተዘይሃልዩ እዝኒ ኣይሰምዕን እዩ ስለዚ ኣፍና ተኸፊቱ ንፀላእትና ፀላኢና ደም ስጋን ኣይኮነን ገዛእትና ይዝዓለም እዚኣ እዮም ኣፍና ተኸፊቱ ኣብ ልዕሊ ፀላኢና ይዝዓለም እዚኣ ክንወፅእ እንተኮይንና ዘይቲ ክህሉ ኣለዎ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ዘይቲ ክህሉ ኣለዎ ሓይሊኻ ካብ ሓይሊ ደርሆን ካብ ሓይሊ ቀለበጊዕን ሓሊፉ ካብ ሓይሊ ንሆ ናይ ጎባይ ክቕየር እንተኮይኑ ዘይቲ ክህሉ ኣለዎ ዘይቲ ክህልወን ኣለዎ ዘይቲ ክህልወኩም ኣለዎ እዚ ዘይቲ እዚ ክብርና ኣምላኽ ይኹኖ ከምቲ ቀደም ርአይና ኣብ ነቢያት ፅበይዎ ዝነበረ ዘይቲ ይኮነን ሓንሳብ ንሓዋኑ ዝፈሰሰ ጥቡቕ ወዲ ኣምላኽ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣባኻ ፈሲሱሎ ኣባይ ፈሲሱሎ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ንዕኡ ግን እንታይ ንግበሮ ሓድሽ ዘይቲ ኢሉ
خبرنا أملا حدش زيتيلو نايت مالي زيتي انت أجبر كانيو أي خيدة كانيو نايت مال أجب قرط أي خيدة نيو نايت مال مزمور أي خيدة كنيو نايت مال قرط أي خيدة نيو حدش زيتيلو خبرنا أملا حدش زيتي مال تلقى زيتي لو من تزي حتى كايا يجني لو من تزي حتى بيا يجني زعابير حدش زيت لو يلينا حدش كبعات يلينا إذا حدش كبعات زين زلعت نازل علم إذا حدش كبعات زين خدتها نازل فنتسير إذا حدش كبعات زين قاعد تزرعني زعابير محل ما تسوي خبرنا عمله هالليليا يسوع قويتاي سلازي بحدش زيتي تقبعه إلى أملاك المسيح بحدش زيتي تقبعه زيتي لمنفس قدسي زمركت بعد زيت انتهى جبري محدث يجبر مسجع يجبر حيلين أقول بلوت محكا يجبر كبرنا أملاح كنا يسوع ويتعي أمزمور تسعة كلتن لذلك أزلنا حد زيتي زبرنا نرجع لنا حكي أب كلا إذا جيس انتهينا على بعض العرف كم حدث قبل شوعة زب حنا بكذات اليوم زوح الزيت يقول أملاح زي أنت عرفت تجوزكم دليل أقبل أب يوحنس وقال له هذا شوعي معرف كعب عرف شوعته كم ثلاثة شوعته نسقى ثلاثة شعته ذا ثلاثة قصات تذكروني لنا أنت أقول له حد زيتي مزمور داود تسعة كلتن زوح الزيتي كلا أين قصر مع معرف كحادث قال شوعته كمون فالفال وحد ماي هوت زبل كعب وقال له هذا شوعي معرف كم ثلاثة شوعته نسقى ثلاثة شعته كبرينا خذنا عمله خلنا لذا حسابي كبرينا بعد أقولي كده أنت دارينا يو لذلك إرسال ترى وسينا يا زمزمور تسعة كلتن لينا لنا حد زيتي تبل أبداوي ترينا لنا أبدانا نجس ترى خينا أبا إرسال ترى لينا يو نتعامل بالسبيتي بتي أبو عمتي زلك نبرت كي داري عمتي بسم الله كله نبرت أحيانا متى حكي بسم الله إتزايد تطوبله إتزايد يكونن بعد تطوي نبرت للتساني نبرت عبد خلاص للتساني تطوي نبرت تزمت لينو مغزل بوحد مالك الله مسكين سلذي تطويلو انتي مالتي كبرينا نسخبرنا أملاك كنا يسوع كرسوس بيتاي مبار أبولي كدان أب حدش كدان أبولي كدان زيتي أب العلم نبيات أب حدش كدان كمنفس أملاك أب العلم كل سنة أوكي وحد متحاتي كبريات زيتنا حجبسي وحد متحاتي وحد السبات استحاري سبات نبينو أملاك تطوع سبات صراحة انتي كبر أملاك زيتي يفسسلو كابتم وحدة السبات زياد غير زحرين أب حدش كلام كم يفسس أب كله خبرنا أملاهم وقال ما قبل هوريات العراق كلتين كم حدث قبل معتين كلهم بمنفس كلس كأبوه يبل أملاهم مسيح كلهم كأب منفس كلس انتهى كوين مرقو بعد أن يميتري نقولي كله دقاو غضباتي أبولي كلام دقاو غضباتي إتزايدي أبل علي داوز فسسي دقاو غضباتي سامي يتسسلوا مالتي أب حدش كلام كنتاي وش تاو غضباتي تمنفس كلس وش تقوم تاجبر يحضر إنهم رينا خبرنا أملاهم مغنياتهم اتغل هري لو تقولي لي تحدشين بقوقو غير ما قيلوا زمهري لا الله مسكين لذا يقول حساب اب حدش حساب انتراو كرينا ابي وتنا مالتي سلازي بعد كذا غيزياوي اتي بولي ابولي زنبرت زيت انتاي غيزياوي داغماي تمولوي اب حدش كلام كنتاي كصالي خبرنا أملاهم كصالي زي قارص يسوع كريستوس بيتاي بعد نزل زيت زين كم تطرحينو متحازي أمسي له زيت الزملئ إذا زيت زين كنملا أنت حرقت خوينا كل جزء بس زيت زين بس حاجة زين كنملا أنت رأوينا أنت عينك بتبرزلنا عادي بتحتنا بمن الصح بمسمع ويكا بمتمعين قالوا كلاي عبتحتو واحد زيتي من مللاس مالت كل جزء بسقولت بعمله بمئزاز سالساي إتزايتي كوحز أنت هتقبله مالت يتحرقه سلازي كل جزء يمكن يبيزر كوينا نمسا تراحي نزخونه أوشنا زلنا نجر كحازنا برايد يقرأت ديو علنا نقول نجر قديفنا أبكر ما الله بإنتان نتزايتي كل ما عتك حدث بتحدي زيتي تملينا بإنتان كل ملالس أبكر ميون ندور يلو عينة منجدي بزورات بالمانو بمسمع نقالو بزلنا بمسمع نقالو بزلنا تخنت زيابير الله وشنا تحبوري نتطرح مخانا فريقو كمال أننا يكبرنا أملاح منه كانت زيتي انتاي كقبل مستوحى تقصرين مستوحى تقصر كو حز كلو تزيتي عملو اي نقط مس عملو انت كزمرو خلو مسوم نزمر كتصلي خلو مسوم نسألل كشوفشو خلو مسوم نشبشب
كوحز كله تزايتي مزون تايجبر وحز كان نتوحزي أوش تيزلو أوش تمزلو ناب كان كخيت نقدفو حفرة يعقتنا فرحي يعقتنا أنا سوونجل أحفرني و أولس كزارم كله كلام يروين من أفحادات ليش حكي سلازي ناب كان خوحز ناب بيتسنا خوحز ناب كبابينا خوحز ناب كومينيتنا خوحز نقدفو حفرة يعقتنا نتوشنا زلو زاري نتوشنا زلو زوحز كوحز انتهي نقبرلو نحلو بخبرنا أملاحنا نحلو بيسوس كريستوس كويتاي أملاح استمسكن يهون كان أبكر عينا جالس انتدارينا يوم معرف كل تفقد الشعاتي بزعم إلسان إلياس أو تزاربوا الحكي بزعم إلسان إلياس سلازي إلسا حدا نجر لمينو مالتي كم في إلياس كيد كلهان تدا خير كلهون تداري عني إلو حدا نجر خلي ملمينو إتبع هذا الله عز فيه كبعت تقبعت أبي وتي عز فيهم كخير كله سلازي ربعيوها بركز عز خوينو نملكت كعكابوت ودي ورغي بوي كبر نوي تاكلو سلازي عز فيه لمينو أبي وتنا خان نسلم كلنا نزغ بعتزي نزغ سجاتي نزغ حد زي تزي كبعت زي عز خوون كل جزء أبي وتنا خان نسلم يجمعنا أملاح مسكين كالجن إذا بعت زي يرسل من لسن كله بس بعت زي إن يوران السجيو دك سرعة سكرون كله وجن بملون سكرون كله أتوم كانت يوم أكتر يوران ساعته أتوم كانت أكتر وانا كروت يوم ساعته بملون سكرون كابو هزكيل سلاسان كلتن أبزنا موزلنا سنحفنا سدلنا خبرنا أملاك ويتبارك سني أتوم كلتن نجد دك سرعتي نتهرب يردانس أيتسابوا واني أتوم كالوت نجد جن أتيوم كلوين سلازي أتعاملخ نعوم سوي عزوم صوم نروح يردانس كسابوا نبتنا يتسف أملاك زدالو والله ما عادين سبان توحز مريت كسوري بلام جاكي بلام إذا كلتا نجد روبيلن نجد من يتحدث روبيلن قادن نجد روبيلن نجد قادن ويكادك قادن زبلو لساتهم جين عبد سكر يردانوس نتي زرعيو بعيتهم زرعيو لملم نتي نحوم زخون صبوق نجر مشو مهان مسرعيو نحناس عبد عاكن سفر حدا لنا زتتوعوا ما يردانوس سجيركا نزور راس كبرنا أملاح مراسي لساتهم جن بس سكر يردانوس نعيتهم من خبطهم من مالهم من صبوق نجر زرعيو نجر تسحبهم أو اختلف خلوين عنهم نتيجة عبير أملاح زدارو قبعت نتيجة عبير أملاح زدارو الكحسب بالمدراو نجر بالمدراوي نجر بتريوني عند خازم لجلج بزريوني عند تيزم لجلج لم بسيرو بزرعنا نجر نتعملاح نسأو عن نسأو عيس كي بتعفوه أبتقارو ما يردانوس بيت السرع عبير فعالي كلنا سلسلة عبير أملاح نبتي كلمة كلنا مسوعة عتينا أبقى بسنا عتينا مسوعة تاكن قبل كل سوي غبنا أملاح يكونه أبروبا يردانوس بيت كنسرح يكونن متينا خوف نخدم الأيقونن جابير أملاح نفلا ولو تخنا عتينا لينا نفلا ولو تنمن سجيركا نروبا يردانوس سجيركا نمن سجيركا نتلملم سجيركا نمن سجيركا تمالا عيلة نبركا حزكايوت متأخات عبيد حجايوت متأخوهاتي حجايوت متأخو مدراو خبرت إذن قرزي تنتينكا نفلا وأملاح من تانك تعدو نتيني حساب أملاح كتكاروس جابير أملاح يدلو سلسي أتوم نجد كلتا نجد جن أفسك رباير دام ستورفي بعد إذا عمله ذهبنا طلعت نقولنا بحار كنا ونخون كنا مسؤولين حواتي كلنا قدسينا كلنا كهناتنا كهن كعمله المسكين إتليك كهن ود عمله يسوع كريستوس إتليك كهنات زين جن إحنا كلنا كهنات قدسينا عمله كأتجاه يقولنا عمله المسكين حزننا زلنا تسقطت بمدراو نجر تحيزنا عبد الله أملاح كعتنا رباير ناموس كيسابيرنا توعزنا كنت رفع كونن مزيد غير حسن نزيد العرينا يوم أبي نبتنا نداود كل نزينا الحال نحن زي أم خد على نزح حساب زي أشوفنا نداود كل نزينا سلزي مزمور داود إستعان سلسل كاب حامشس كاب شريشتي
ንስኻ ኣብ ቅድሚ ገጽ ጸላእተይ ማዕዲ ትሰርዓለይ ንርእሰይ ብዘይቲ ትለኽዮ ጽውእ መሊኡ የንጀርብብ ኣሎ ብሓቂ ሳህልን ምሕረትን ብኩሉ ዕድመይ ክስዕባኒአን ኣብ ቤት እግዚኣብሔር ከዓ ንዘለዓለም ክነብር እየ ኣምላኽ መስለ እምበኣር ዳዊት ኣብዚሁን ንስኻ ኣብ ቅድሚ ገጽ ጸላእተይ ማዕዲ ትሰርዓለይ ንርእሰይ ብዘይቲ ትለኽዮ ጽውእ መሊኡ የንጀርብብ ኣሎ ምሕረትካን ሳህልኻን ክስዕባኒአን ኣብ ቤት እግዚኣብሔር ከዓ ንዘለዓለም ክነብር እየ ንኽብልና ኣምላኽ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎይታ እዩ ስለዚ እቲ ኣምላኽ ንዓይ ንዓኻትኩምን ኣብ ቤቱ ንኽንነብር ካብ ምሕረቱን ካብ ሳህሉን ዝተላዕለ ካብ ናቱ ዘይቲ ኣብ ልዕልና ምፍሳስ ዝተላዕለ ካብ ምምጻእ ናይቲ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ሂወትና ምምጽኡ ዝተላዕለ ኢና እንታይ ንገብር ማለት እዩ ኣብ ቤቱ ንዘለዓለም ንነብር ስለዚ እንታይ ንምባል እዩ ምድራዊ ሓሳብን ኣካይዳን ኩሉ ነገር እንታይ ክንገብሮ ኣለና ክንቆርጾ ኣለና ንሱ ዮርዳኖስ ኣየሳግርኒ እሺ እምበኣር ኣብነታት ንውሰድ ለዚ ዳዊት ክልተ ግዜ ተቐቢሉ እቲ ቀዳማይ ቅብኣት ኣብ ቀዳማይ ሳሙኤል 16-13 ሽዑ ሳሙኤል ናይ ዘይቲ ቀርኒ ወሲዱ ኣብ ማእከል ኣሕዋቱ ቆልኦ ካብታ መዓልትያን ነጀው ድማ መንፈስ እግዚኣብሔር ኣብ ልዕሊ ዳዊት መፅእ ሳሙኤል ከዓ ተንሲኡ ናብ ራማ ከደ ይብል ማለት እዩ ኣምላኽ ይመስገን እዛ ቀዳመይቲ ቅብኣት ዳዊት ብሳሙኤል ዝተቐብኣሉ ገና ሓላዊ በጊዕ ይከሉ እዚ ቅብኣት እዚ እምበኣር ኣብ ቅድሚ ጉልያት ክቕሞ ኽእሉ እዚ ቅብኣት እዚ እዩ ነቲ ንደቂ እስራኤል ቀትርን ለይትን ዘፈራርሒ ዝነበረ ሓይሊ ጸልማት ንኽቕጠጥ እግዚኣብሔር ብቅብኣቱ ተጠቒሙ ማለት እዩ እዚ ናይ ትማሊ ቅብኣት ንጉልያት ዘባረረ ግን ንደቂ እስራኤል ንኽገዝእን ኣብ ደቂ እስራኤል ስርዓት ሕግን ክቕውም ብስርዓት ኣምላኽን ብስርዓት ሓቅን ክምርሑ ዘኽእል ቅብኣት ግን ካልኣይ ቅብኣት የድልዮ ነበር ስለዚ ሓድሽ ቅብኣት የድልዮ ነይሩ ነዚ ተራእሪናዮ ኣብ ካልኣይ ሳሙኤል ምዕራፍ 2-4 ሰብ ይሁዳ ድማ መፂኦም ንዳዊት ኣብ ልዕሊ ቤት ይሁዳ ክነግስ ኣብኣ ቀው ብሓድሽ ዘይቲኻ ኩሉ መዓልቲ እንታይ ትገብር ተኣቱን ትወፅእ እቲ ናይ ትማሊ ቅብኣት እግዚኣብሔር ኣምላኽ ነቲ ኩነታት ንኽትሳገር ነቲ ኩነታት ንኽትሓልፍ ዝህበካ ቅብኣት በዚ ቅብኣት እዚ ግን ንሓዋሩ ክትቅፅል ኣይትኽእልን ኢኻ ስለዚ ብሓድሽ ዘይቲ ተቐባእ እዩ ሓድሽ ቅብኣት ክደሊ ከሎ ንሪኦ ኣለና ኣብዚ ዳዊት ማለት እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ኣብ ወንጌል ማቴዎስ 25 ተዳእሪና ካብ 1-13 ዘሎ ከምቲ ኩሉና ንፈልጦ እዚ ምዕራፍ እዚ ብዛዕባ እተን 10 ደናግል እዩ ዝዛረብ ማለት እዩ እዘን 10 ደናግል እዚኣተን ኩለን ደቀ ሳይዝ ኩለን እንታይ ኮና ደቀ ሳይዝ ምምፃእ ናይቲ መርዓዊ ዝፃወያ ዝነበራ ለባማት ካብአን ግን እንታይ ኮይነን ምስ ዘይተን ይጸንሓ ተስየን መርዓዊ ከም ዝኣቱ ምስ ፈለጣ መብራህተን ኣብሪህን ነቲ መርዓዊ ክቕበላ ከለዋ ከም ዝወፃኢ ትርኢ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ስለዚ ሓድሽ ዘይቲ ነይሩዎን እተን ሽዑኡ ምስ ተስኣ ዘይቲ ዘይጸንሐን ከም ብሓድሽ ከይደን ዘይቲ ክደልያ እንተኸዳ ክዕድጋ እንተኸዳ እቲ መርዓዊ ኣትዩ ጸኒሕዎን ይሕዋት እዩ እዚ ዘይቲ እዚ ወይ ከዓ እዚ መንፈስ ቅዱስ እዚ ወትሩ ክንደልዮ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ካብቲ ዘይቲ እዚ ዝተላዕለ ቀርንና ከም ዝትንስእ ካብቲ ዘይቲ እዚ ዝተላዕለ ሓይልና ከም ዝሕደስ ካብቲ ዘይቲ እዚ ዝተላዕለ እንሆ ፈለጥና ነዚ ዘይቲ እዚ ወትሩ ክንደልዮ እዩ ዘለና ኣምላኽ ንመስገን ከም ታሪክ ጥራሕ ሰሚዕናዮ ክንሓልፍ ከም ታሪክ ጥራሕ ሰሚዕዮ ክሓልፍ ወይ ከም ዛንታ ጥራሕ ከዘንትዎ ወይ ክነዘንትዎ ኣምላኽ ፍቓድ ይኮነን ስለዚ ከም ተለባማት ኮይና ምእንታን ክንመላለስ እግዚአብሔር ኣምላኽ ይብሎ ብሓድሽ ዘይቲ ቀባእዋ ይብሎ ክብርና ኣምላኽ እዚ ሓድሽ ዘይቲ እዚ ልብና ነዳልወሉ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ከምታ ሰበይቲ እንሆ ንብረት ተወዲኡ ልሚትር ዝገበረቶ ዕቆኖና ኣምላኽ ኣይንፈትን ልብና ንኽፈተሉና ኣምላኽ እዚ ዘይቲ እዚ ኣብ ሂወትና ይቀመጥ እዚ ዘይቲ እዚ ንሂወትና ይምርሓዮ እዚ ዘይቲ እዚ ንናብራና ይምርሓዮ እዚ ዘይቲ እዚ ንኣገልግሎትና ይምርሓዮ እዚ ዘይቲ እዚ ነቲ ኣይከኣልን እዩ ዝበሃል ትማሊ እንሆ ብበደል ብኽቡእ ዝጥምተካ ከይድካ ይቕረ ንምባል ከይድካ እንሆ ምሕረት ንምግባር ወፂኻ ወንጌል ንምስካር እንሆ ብብዙሕ ጭንቅን ብመከራን ዝተታሕዙ ብፀልማት ናይዚ ዓለም እዚኣ ዝተታሕዙ ኣብ ትሕቲ ወጥሪ ንዘለዉ ሰባት ንዕኦም ንምድሓን እዚ ቅብኣት እዚ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ክንሕድሶም ክመልኣና ይደለሎ ክብርና ኣምላኽ ይሕዋተይ እዚ ቅብኣት እዚ ኣምላኽ መሊሱ ይብላ እዚ እንተደኣ መፂኡ ሕማም ኣብ ማእኸልና ቆም ኣይክእልን ጭንቀት ኣብ ማእኸልና ቆም ኣይክእልን
مثل لا يأما أخلنا قوة مايكل إذا عالم كلها بتأكيد الحيزة الله ودعسان ربعتنا عمت كلمة ماري عبدي emergency department بدعمي متحسين شديش لسكيورتي يبقى بالاسم بعيد حيزة المالك إذا ودي أديه موجه جن اتناوز مذكور شتاوي كأش أنا يدي اتي شتانا يديو علينا بفينشو سلازم أزوي كان عسل الشتو بس إنه جرزي اتي أنت هكوين فتسوم أو مرسيد لازم كنت حاجة على المالك حجي شو كعرف أنت أوين ريلاكس عن ثمانين مدحنك وقال كذا بس عرفت جني حسن لي يعني بعليه جو نجا حسن لي جاهيري بالليل مالتي عزيزي إزاي تكوعتن سلسلة اللي يبقى عذاب الهيزي أولين بس هني مالتي حجي جابير أملاخ كموز بلو أبعت راح 3 سنين عليه ورسو ساعة من سبعي نابترين كل تجزي هوتو واحد فاصل أسفلتني حيزو مامتي مالتي كله ورد حمسان حد عمس من الإسيكا مسبالون سبيتون سلسلة باسي أبجزا بعلو بناتو بيرت مكمل فيه نفس خط سلسلة دليل حيزو مامتي مالتي حجي نزغلو زي تنكترين إذا مسبات زي عطو سلساني بعيني جنزل تحسن بسيها منو تحسيت نسوق عرفهم نيرم تزغون كعرفهم مثل زي كالين ننبسهم كال نعرفي لو تحاسب لازم بيزو معرفي كمان تلسان سلازي إذا علم سي كلها بتقول ده حيز الله إذا زي تزي أنت ماتيو إذا حيل زي أنت ماتيو من أملاك مسير من نجاح فهوني نود أملاك كله سير ود أملاك أبي وتهم نحرق إنه تسبي كله بمهلا ويكونن بمسألة يكونن نسوا بتبينوا وجههم وسلام تقولي إنه من نقصد تواجه السلام نعهم يكون زمن سأنا زمكم سلام كم تعلم تبوز الله سلام أيقونني إذا ضبعت زي لومي أبي وتنا أنت هيكبر إنه زيابير أملاك سلسمو إلو أنت هيكبر أبي وتنا خفسس أبي وتنا خبزحه لذي كعبنا حرفه من حرفه قلنا زيابير تقدر تغير زيابير سلسمو كنا حدا نقريلو إمكي يقولوا له أملاك المسكن ترحنا نقول أوشنا عبي إنباز أكل كمتا عبي إنباز قول صلاة أوش تسكي من دخلكم كما يجروا زي تزيابك عي كما يجروا عي سلاتي زيابين إنه لا أملاك المسكن بحدش زيتي كبأبوها بحدش زيتي كبأبوها أفينا بصلاتي تايبينوا له هاهينوا له أملاك المسكن سلاينا أجانتنا حيث ستارتنا إذا علمت يعني سباتكم كبرنا أملاك سلاتي داويت كن عود كزمر زبورو مغنيات انتراها اللي قوينو جابير أملاخ نقولون تحقبروا سلزرعيه كتحسوا سلزرعيه سلازي وطرو حد زيتن مالالس نمس الله نمن باب نحبرة حوات بموزو وطرو استدالنا إفسون شاد عسر شو منتك بقولوا صلاة لمانون كل ساعة بمنفس الناس صلوا مسنا يزيون بقولوا الناس تسممكم سلوكهم كلسان صلاتنا وحيل أملاك مسك. بعد زي تزي كفصلوا زخل من كذي إفسنا من يزار بالله بالتي. بقول صلاتنا المال. وترو سدالهم كل. وترو صلي. كل شعب منفس الناس الله. مسنا يزيون بقولوا الناس تسمعكم. سلوكهم كلسان بصلات نوحوا كبرنا أملاك. جابير أملاك. أيتورني تبركون أدنيون تاجر ركاي صوري سك مكاي أدنيون صوري سك مكاي إتصور جن نسخات غلي كونن أنا زغلي كونن نسخات غلي كونن نخن كأننا حين زب أملاك كبرنا أملاك نقول يسعد الوزيع غير أملاك نعين عهان زي سعدنا مغنيات التام سلازي سلوكلهم قدسان نتاين دعوة بمنفس الناس تصلهم بمنفس الناس تقاتلهم سلوكلهم قدسان كانوا هم صليم إفسون حمشاي معراف عسر شو من عسر شعاتي زرقت الله ومبوين عزيزكم جناحي بمزمور المسكان بمنفسه وقنين بلبهم نقويتها الناس تقالهم نادرسكم نعيدكم ناتزاركم منفس إملاهم بالأملاك سلاتي إذا حدش وين إذا حدش زي تزي ثم الأرض من قدر إزارة من نازل له أملاك المسكن تراحي ناخد كون أيضا لي أملاك كل ما اللي كبرنا أملاكهم እግዚአብሔር አምላክ ስለምንታይና ሃሌሉያ ንዝምር ንጽልይ
نمسكن هالليليا نمنتايو نجاراتنا لو تزين سخن بنكلنا أبحاجة سلزلنا يكونن زيت سلزلنا يا وشنا دارينا سلزلنا يكبرنا الله يكون زيت التهاليكن إتزيت يخبتك عاد تجبر كم تجاز بزيت تخبر زيت غل أما تبرهان كأنه يخبر نجارتك عمله حان تجازيا نسأل ما تجبر بع عبيرات أبروه بنا الله يكون زيت زلوا ينسأل ما زبر زيت زلوا ينقال يتزوج زيت زلوا ينو كرازم يتكسونه حساب تغمت سلزي إذا زيت زي نملا قبل ما كنتم بعد بحسابكم ندازمكم ندازمانكم منفس أملاك تايقوكم يملأهم منفس أملاك يملأهم أم صلوا زين ركب أم مزمور زين ركب أبو بكر زين ركب تخوينا أبي إخيرا يجيرهم ملأ قال منفس يزم ملاك قال منفس ناسيزنا منفس ملاك قال منفس تقول إذا الله منفس ملاك سلازي الله مسجد قويتاكن كل جزء لنا كل جزء حدش كأيقونا الله حدش زيتي حدش زعبير بحدش يزيد زعبير كساب انتهي تقول كساب عندنا إنها أبت عندنا إنها وكشي كم كأي أو كتفريها فريها أو نبارة خوري لخبرنا الله يقول زسكم الله كأكوني كل جزء بحدش نقويتان غير يسوع قويتاي سلازي زيتي يعيد خاي وقته رايحيزو يمسل أقدم كان مرأي من اللاين بروح عين خلوه كحاجة زيت انت إذا قبل تفضل أبرز مسفسسي عين حتى يقول خفته عينها خفت نوش نايمة تقول سلسلة نوش سريس مسأتوي نعينها انت يقول فرو مالتي يخفته من عم لايف بعد زيت زلوا يسمي رئيسي أقدم زري بزعبة زغون زري بزعبة تنبي زري بزعبة ديسفرنس قبل أما أخل كذا ديسفرنس قبل كانت زيت تلعب يحواتي سلازي كذابير أملاح إذا زيت زي حيوتنا يحد شيء له مات له نزي زيت زي كنت هاي بورو نبهاكو إذا الناس اللي خبرنا أملاح يخنو سلازي زيت عند خاي وقته رايح في منزل أقدم كان مرأي من لايكا بروحي قبل عندها مزمور 277 تقولنا نفرتو كم حدث كم سلسلة زلوا أحوال بحنسا بحبيرون كنبرو كندي سناي تعلموني مسبلي كم تزيتي قبل سعرون إذا بالأملاح مسكين حكي كم تزيتي قبل سعرون نبتحنا أرون نبزثر كدانو زفسس كم خير أملاح مسكين شعوز كم بعمل التازفتي هالليليا إنه أحوات بحد حبيرون كنبرو كندي سناي كندي تعلموني كم تخبر زيتي أبرسي أبتحمي أرون نافت زفر اللبس زوردي إجابير كا أو بركة هيوت نزل على العزيز يمو كمتي ناب آخران تنورت اللي هرموني نخبرنا عمله سلازي إذا زيت زي كابل سعرون welcome to how we are كمتي زيتي كابل سعرون ناب شحمو زورد أمبار كابل سعرون يخبرنا عمله كابل سعرون إذا تقصدك مخبب عليكم شو مسألة حاول سنتهم قبلنا نم بنينا عبد الزرعة معنا عصرت شوعته كم عصرت حدث كم عصرت خلتها كم زين كونها مش إلو مزرع إسرائيل يسعر نبري إلو مزور دما أمالي يسعر نبري أعلم موسيقى عرب ربعمو إمني وسيلهم أبتحتيو أمبر نسون قبل عليك تقمته أرون هورون كا حدا بزي حدا بد حدا وينهم أعلام يدقوا في نور أعلام كا صحيح سام تعرض سنعة إلى أملاك المسيح سلازي نزي أمز مرداوي تبيس سلاسان كريو سنحنا اتزيتي أبتح مع أبرس أرون يخبرنا أملاكهم مساس نايز زيتي نتمريح التي زملكت كبرنا أملاكهم نترسي زملكت اترسي زيتي تدخل لي وانترى أخوين اتقوبائي عوتي زلو اتقوبائي مسلنا عزلو اتقوبائي متحاسي زلو ابتهزب أملاك برختي زلو خبرنا أملاك يخنو زيت انت زي حليو ابترسخي حنفش فشي زلو عقرقري زلو سلام يلن انبار كبرنا أملاك يخنو كم تزيتي كابل سعرون نابتحون نابزفر كدانو أبينو زفسس إذا زيت زي نمريح النت يملكتي من الله نترس يملكتي من الله خبرنا أملاك يخنو انبار يسوس كروسوس بويتايو نحنا رئيسنا منيو ودع الله يسوس كروسوس رئيسنا ودع الله يسوس كروسوس كابت رئيس خاطر يكونكم يخون الله نرينا
ተማቂልኩም ይብሉ ለኽብርና አምላክም እዚ ካብ ጽሕማ አሮን ካብ ርእሱ ናብ ጭሕሙ ናብ ክዳኑ ዝፈሰሰ ቅብዓት አነ ንስኻን مسحادك سماي مرت تنتلتل ود الله يسوع كريستوس كنطابق كلنا كنلاقب كلنا اذا غبات زينا بيوتنا يوحزن اذا غبات زي ابرسنا فتح يمصي ابرسنا تلو چنك زرع على كل حي صلاه يدمس صوب يخبرنا الله اذا غبات زي طلع يدي مصي اذا غبات زي حبوت يدي مصي بيتك اذا غبات زي مفتح يدي مصي كتمها اذا غبات زي مصلنا يدي مصي بيتك سلازي الله المسجد كم زيتي كبرس عرون لو ما كود الله تفسس غبات نعين احدكم نطليت ولا خبرنا الله نعين احدكم نحب حيت ولا الله المسجد نعين احدكم نكبرت كتوني الله المسجد نعين احدكم نمسكار كتوني الله المسجد ربا يردانو زساجر كبات ولا الله يسوع انه كاف مدرو حساب توص قطعت ولا الله يسوع لو كبرنا الله يقول كساجرنا يكبرنا الله هاليلويا ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታዬ ስለዚህ ከምዚሉ አቀዳማ ዮሐንስ እንዳቀረብከ ቀዳማ ዮሐንስ ምዕራፍ 2 ፍቅድ 10 ንስኻትኩም ድማ ቅብዓት ካትቆድስ ኣለኩም ንሁሉ ትፈልጡ ኢኹም ኢል አምላኽ መስክር ከምኡን ቀዳማ ዮሐንስ ኣብ ኣማልክት ምዕራፍ 2 ፍቅድ 27 ንስኻትኩም ሲ ከምቲ ቅብዓት ብዛዕባ ኩሉ ዝምህረኩም ዘሎ حقوني حسوت هيكونن كم تنسوا زمهاركم كونكم أبوخت نوبيهم بعد اتخابوا تقبلكم مقطعات أباحتكم إلى برالهم حدا واكم هروكم عيدليكم اللي خبرنا أبلاغكم سلسي عبزي عقل السنقرات زاريهم أبوخت نوبيهم زبال الأملاح المسكين أبوخت نوبيهم شعوب بعد كهيزم ناي من بعد كاوسيت يتدحريزون إذا الحريزة لو دايك من بارنا وسيد من باركين كابو تقبلكم مقطعات أباحكم ينبرا للأملاك أبكرسات تنبر مسجمركا اتغبعك أباها ينبر اتغبعك أباها نبر انت رأوين مسخا كرسات من بارك جمبرا لك عالم كرسات من بارك جمبرك خلال لك سلازي اتغبعات أباها ينبرا له سلازي حدا واحد نروكم ما يليكم لي منفس قدس تحقبركم يلو تعبا هذا له منفس كمركاي تعبا هذا تقمت قبطنا ود أملاك يسوع كريستوس نسخ مرحكاي تعبا تقمت انسقا ود أملاك يسوع كريستوس نسيع انتها خفتي تعبا تقمت انسقا ود أملاك يسوع كريستوس عبره تغوزاكاي كالاي كورنثوس معرف حادث العسران حادث العسران كلتن جناحي اتب كريستوس كيرو مساحتكم زصانا عنا زقب عنا اتزحت منا عبلبنا عقل منفس ذهبنا أملاك نسيء خبرنا أملاك هالليلويا كبرنا أملاك إنه يسوع كريستوس بيتاي سلزي كمتي إذا قبعت زي كبرنا أملاك إنه كمتنا يقولي كده أو واحد السبات بسبات فسرك قدام أوي تريو زي تكون بدم ود أملاك يسوع كريستوس تعدك فلي فترة لزوجك فلي ود أملاك حي تعدك سبت لزوجك الساعة مساحتكم إلى شعور أملاك مسكين أول سيزن زلوا مساحتكم غيرو زقب عنان زحاتمنان زصانا عنان ود أملاك يسوع كريستوس يبارك خبرنا أملاك هالليلويا إذا قبعت زي كود أملاك زبز قبعتي نزق قبعت زي وطنون دليو إن حدش إلى أملاك مسكين سلازي داويت نقرناي كمناي قواي الكايو بحدش زيتي تقبعه أفين أمس ألقتها هيلو لبيك أي حقوس هذا إلى أملاك مسكين إذا زيت زي كبر كتزي إذا زيت زي لنفسها أنا عيس كاتري ويعنس أكد معي من زيتك مسمي قوم كيلو كدول زعبير أملاك عين هذه إشتي عين أملاك عبير وأملاك مسكين لو مخا استقبعت ود أملاك يسوع كريستوس بمعك نسكيلنا إلى كسبات بناي بروفيشنالات معكني نفسي نفسهم معكنا ترى وينا يلنا معكنا فناكين دورات معكنا ود أملاك يسوع كريستوس دورات معكني ناي سليت زيتي كورن دورات معكني كفتفر عليكم عزفس زيتي كورن كابرز ود أملاك سفس زيتي زغبعت زي كأو مستحضر زغبعت يبتع أو مستحضر حين خاي حدث أو مستحضر كبعت كاي فسس أو مستحضر كونتات كاي نوت أو مستحضر قويتات كاي ملك قويتات كاي ملك سلازي أمودات إسياس 4:31 حدا توم نجزي عبير تصوب ويجنا حيلهم يحدث كم نسري بغاف يليبو يبو يمو أي حلولن
يدوم يخدموا أيدوم بعد مصباي محدث متنسى مديا اتهم نعم لا خلصوي اتهم نعم لا خلصوي حيلوم يحدث إلى أملاك المسكن يقول يمو أيدوم اليوم يخدموا أيحلون اليوم كم نزري أو أنت هيدخلوا كم بحدش حيلوم يتحدث نزري نتعارجيت كنتيتا مسكوح عجاجة إنه حدش كنتي إذا هم توصل እግዚአብሔር አምላክ አይብላለው አምላክ መስገን ሐዲስ ቅባትን ሐዲስ ዘይትን ሐዲስ ኃይልን አብዙባይ እዚህ ከገብሬ ይብላለው አምላክ ኤክሌሻ ሂያው አምላክ ለእግዚአብሔር ቅባት መጽል ካለው ለእግዚአብሔር ኃይል መጽል ካለው ጥራህስ ምስተቅባት ተራህ ጥራህስ ምትወደ አምላክ ተጸጋ ከብረና አምላክ ይሁን እቶም ለአምላክ ዝጽበዩ ኃይሎም ይሕደስ ይሆንሞ አይደሁሙን ይቆይሞ አይሕለሉን እነሆ ንሳቶም እንዳተሐሲቱ ሕስዮም ይልኽብርና አምላክ ይሁን ስለዚህ مصباي إنه محدث معراي متنسى أتقبل ود أملاك سوي بار بار حج بحدش وينين من الله جزي زدر غيز رسلسلو زود غيز نسألو جزي عبد العلي تحلفن زبلين بعوض تجدرو لجزي زنستفيع علاقات ما يتكعك بحدش تعتيع زبلو لجزي الله مسيح زكرياس رفع اسم سلسته كم زيرو تبي زكرياس يدق إسرائيل أتدحى زبل الله مسكين كم عيني مايات زنت the fountain of water is below مالتي من جعجعة ما هيوت كنا نتعلم ما يلوم الله مسكين إذا من جعجعة ما هيوت زي ودع الله يسوع إذا زنت ما هيوت زي إن كلنا سلام تاي درينا عن المالس سلام تاي تقبلنا خلنا غدي تقبلنا وينا عن المالس سلازي الله مسكين زنت فعلات كانت معي توحزون بكزي داك ما ينتنسى بجزي داك ما ينحدثون بجزي بحدش زي تغدينا أفنانا بصلاتنا ها نقولون بجزي لا يتنسى بجزي الله المسكين هالليليا يسوع كريستوس بيتاي لا يتنسى بجزي እግዚአብሔር አምላክ ከምዚ ይብላሎ ንገርናይ ከምናይ ጎባይ አልካዮ በሐዲስ ዘይቲ ቀባኻኒ አፈይና ጽላቴ ሃሂሉሎ እነሆ ልበይ በአምላከይ ይሕጎሳሉ እስኪ ነመስግነው እግዚአብሔር አምላክ እስኪ ነባርኮ እግዚአብሔር አምላክ እስኪ እልልታን እግዚአብሔር አምላክ መንፈሱ እስኪ ተሲና ነመስግነኝ ተሲና እስኪ ክንባርኮኝ تنسينا الله المسكين أبو سلذا حديث زيت يمسكنا كله نحينا حديث كايو نلبنا عنا على حيو نزغزل كبرها أبانا تجلس تكفلنا زي إكليشا بحدش سلطان بحدش مجلس بحدش فوزي كنوزن إنتان دقفنا أسكروا نحيلي نقرني كم ناي قباي العالكاي بحدش زيتي تدبعه أفينا بصلاتي هاهيل له لبي بعملخي يحقوسا زدرنا زبلي بتنسايهم نسخاتكم كن كبعات كاتبوا بقلكم أوجلوا أبهيوتك أوجلوا أبهيوتك أوجلوا إذا زيت زي علمني كأوج الله المسكن أبحمام زبل أوج أبصور زبل أوج إنه داويت كأبتيرو زمبرين الله المسكن نعو نجزعبير بحبس نزمبر نغوح من حنا لعلنا بلو ممسكنا أقربي نمزع بمزمور علل نقول له إلى الله المسكن حاليا يسوع كريستوس بيتاي سلازي أتانو نقول سهلها ليتون إنت كاموراي بعثرت أوتاد زلوا بجنان بشرع بموقع مسونكم نجزي عبير مسكان نسم كام سماسي سناي وجزي عبير بكبرتها كحويس كان إنهامه بزعبات كبار عدا وكاسي إلى الكبلي اسكيل البولو نعم وقويتاي قبرها خمي عبيه حسب كاس أزي عميقي داندا ايفولتون عشاونا يسوعلن هاليلويا يسوع هاليلويا እግዚአብሔር አምላክ
ጎይታ ነመስግነካለና እግዚአብሔር ክብር ንበካለና ዝሓለፍናዮ ተጽዕኖ ዝኸደናዮ መንገዲ ጎደናታት ይዕሪኻ ትፈልጥ ኢኻ ልዑልን ቅዱስን እግዚአብሔር አምላክ ሎሚ ግን ንጽልለና እግዚአብሔር አቦ እነሆ እግዚአብሔር አቦ ከምቲ ዳዊት ምንጫዓወቱ ኾይንካሉ እነሆ እግዚአብሔር ክዝምር አፉ ዝኸፈትካዮ እነሆ እግዚአብሔር አምላክ ንሕናኻ ኣብ ዘበና ሙሉ ዘጨነቐና ኣብ ልዕሊ ኩሉ ናይ ጸልማት ሓይሊ ኣብ ልዕሊ ኩሉ ናይ ኣጋንንቲ ኣሰራርሓ እግዚአብሔር አቦ ንጽልለና ሎሚ ሓይልና ተሓዲሱ ብቕብኣት ዘበለ ክንመላለስ መንፈስካ ኣብ ልዕልና ስለ ዝመጸ ነመስግነካለና እነሆ እግዚአብሔር አቦ ዒላታትና ወአምላኽ ተዓታዕ ስለ ዝበለ እነሆ ሕማማትና እግዚአብሔር ኣብ እጋርና ስለ ዝወደቐ ፈውሲ ኣብ ህይወትና ስለ ዝመጸ እነሆ በኢየሱስ ስም ንጽልለና እነሆ ዮርዳኖስ ኣይትሳገርን ኢኻ ዝብል እነሆ እግዚአብሔር አቦይ ንሕና ግን ናብቲ ተስፋ ዝኾነት ናብታ ዘተስፋኻና ተስፋ ናብታ ናይ ዘለዓለማዊት እነሆ እግዚአብሔር አቦይ ቤትና ብምድራዊ ኩነታት ከይተተሓዝና ብምድራዊ ነገራት ከይተኣሳሰርና ብሓይሊ ፈንጢስና ክንወፅእ ሎሚ ቅብኣትካ ማእኸልና መጺእ ስለ ዘሎ ነመስግነካለና ክብሪ ንበካለና እግዚአብሔር ንቐርነይ ከም ናይ ጎባይ ኣልዓልካዮ ብሓድሽ ዘይቲ ቀባእኻኒ ልበይ ብኣምላኸይ ይሕጐሳሎ Ecclesia